سلطنة هو قدام أيبون بانا اللي حجي قلبه حساوي طبعا صخر حساوي دهرا جبت زي بالك من زي بالك اجي نزا قداي زي لعل 4 غزي ابزا غزا زي كما اجندا خت تدليا اي وسداينا اي غزاينا لنا زي انا زاريواتني الجمبر موسى عند حرر جبتيل كان من تايل كان حجي تبلا لك نون تاي ابت غزي تاي بالكان اجي قراري صم نزابوها ملس خمسل كاغل اي سباوي ورد يعني تانكي ودي الله يا ناس حجوا ولا كنت قاعد حزن انا تسعي كندا غزي هم اجندا متزا قداي زي اجندا كان واني كنا لنا موسى خلفك على خمبر اجي تاي مسيلك ابتن حسوت كخدن كلو كملش علني نمتا مسيلك يركع عن السخطات شعت ميدات كازن يركع تكوني امنا سلطنا انا نسنتلتينا تعدي مناز مسنالو كونتاتنا تግራይ ዝነበረሉ ድገ አበለኹም ደቀ ኮሎ ግዜ ተፈለይሉ ዝበለሉ ኣብታ ኣነ ንሱ ተዓዲ መፅናላ ሰዓት ብሩ መፃውን ከምዚ እንደሚሎ ድገ ናይ ብድገ ትራሕት ላዓል ዝበልና ተሻዓ ማዓልቲ ያታርስ ተላኢላ ኣምናይ ሰልጠነሉ ኣይዶም ሰሶን ሕጂ ኣምናይ ብርጌድ ሓሙድ ኣይነበረ ተቐይሉ ሽዑ ኣብ 2020 ኣምናይ ሰልጠነ ቻነል ተዓዲና መፃና ቂን መተሶሙን ዝተዛሪቡላ መልስ ዝሃብኩላ ካብ ቪድዮ ቆሪፀ ዘምፃኽዋ ሰልጠነ በዚኣ ፀዊዕ ምሲልና ኣይ በዛ ትማሊ ናይ ጀነቭ ነበረት ካብ ስዊስ ነበርካ ስኻኡ ስለዝወዓልካ ኢሉኻ ኣልዒልዋ نياي درار كمان شعب أبتا مسمار عديمو نسخة شافي خا جلس بولا ميرياز نمر كسبات نخذ كورو مالتي تا كابتا جنة أنا عاوز أمني مسدرار تقول صلوا مالتي أبزي آيات العيلة كده تسب الناس بلوزون خنزيه تاي تبعيلو أبنا إيوان انتاي تلاعيلو وا تجاجل لك هم اللي تجاجل أنا عني مسي أنا استزموا تماقط ما لك فافينو حسب فافينو كي تجاجل أنا ولا من سلطة أنا صحافنا شو معك صدوز نمر كتحطات أبصق معها صدق الكسكرين يا كصدق غليها أبناء عمت مرتي أبناء أواني صبوا جيريس فولتو تعزل خفافينو الصغار حجب تيك توك سمع حكاية تقول دقي مثلا تيك توك شرز بالقوا إذا مسينا الزمان قوتات الناقن أمنا يسلت أنا جزائية أمنا يسلت أنا جزاء زيا موشين يركان هاي مركان ذكرى يفلتني بزيادة صبوا جيريس ذكرى دقن ودعدو قنتي عب جرمن زنبر اسمها بني أخ ناني زبال شغل غم دراسة يرولو مجمرة كمان أبتنا جيسن بوزح جيسن سؤال الرأي نوعي له موسيقى فلتو تخوني ها هلا غالو موسيقى سرح سلازل لخوك عن برك اوكي مولي امنا برمت اخذ انت اي تزاري بدا امنا تقاز عبد حتى النورس تاي تزاري بدا فيديو ابن برمت تزاري بلا امناي سلطنة استماقوتنا لا أكل تشهن عسرانيو أبوان رجعنا حمودي كونان إذا كذا لقانا نسخة ده حري أبو رمت أتزارب الخل تشهن عسرانيو زازر بعد أتزارب أكل تشهن عسرانيا دي حراري حرق تصوم دي حرصوم كأمنا سلطنة قريبنا جاب لك اللقانا أكونات أتنا تجري زنبرولو دك سنعة في دك عاد غير قلب بس مش جنزب صدو نيرو شعوب من انتخابات نيرو ناي كابس أنا عاد جلس جنيك صدوز نمر دونجيوم نيرو دكنا ولو تخلي أنصارت ناي نحنا قدنا سراويتنا قدنا تجري تعوز بلوز نمر سبعات دحار أبو خرور منسيات مستوقفوا نازي عمل صغيبي لي ماتيو نازي قالوا بل انت فيديو يمصايا هتلاقي انت اللي قلب نعي حصل لازم اسمع الرجال قلت انت فيديو يمصايا زعول تخليها ترست الجميره امنا سلطه مركات خلينا هذا سيدي اللي كاتقاتي زا فيديو زي انيرا قالوا حسود بعلها السنع خايل كان انا اللي حكيت لك قلت عملت امنا سلطه مش كمان قعدتي خاني اذا السنع هي قعدتي خاني زي العنك تجي انا سلطه زارب كلكم ساغسي أنا سجزا أمنا هاي تزارر ونزلنا أمنا سجزا أمس أيها فيديو أمنا سلطنة رغبات غنيها أنا سلطنة رغبات غنيها سلام أم سلام مولي الناس كلاتكم مرحبا زعلان من تاي تزاروا لهم من تايكم فتحكتم صو ود غفلة ساكت كلل تبلوا أكدو ناس كلا عرستم تيكم تزاروا ود غفلة كلل زي كلل 4 عامات عرست تذكركم تزاروا واجد يا بس أبزور حزب يا بس سيل علوة بعلو سيل علوة ود غفلة أبيان يرى بس ديبو سمعني علوة هذا روا أنا كم كنا عليه ود غفلة إذا أخذ بس عاد كم حجك على إذا سنقول كحجة ما بروفايلهم غيره ما له كم حد يذكرته كم تلقين ترى دي خاني حجة الليلة أنا إنت حدا اتقن حمام أبي يفترزله ولا أبي يفترزله كنا نمسك أنت تسجعهم في نزله ሃይማኖታው ዝያዳነት እዩ ሃይማኖትካ ዝያዳ ካልኦት ሃይማኖት አይኮነን አነ ናቴ ሃይማኖት ናይ ማንም ሃይማኖት አይበልጾኒ ወላ ነተጠበቅ ዛ ግለሰብ ናቴ ተዋህዶ ነተጠበቅ ዛ ምንሰብ ባዕሪ ሕጂ ሃይማኖት ከምስ ላይካ ያናስ
أجي ساكت خاخول نزل غاكو زر سزسي زعق زي مسيح نايك عمي نايك أدمي ملسيه بكاني قلقلت تقاقي زي تبن الحرب نهور تزاري كيهون نمان تقاقي خبلو نتزل حلقايا نتزل حلقايا نتزل حلقايا اسمعني يناس دي وما اسمعني اندحر دا أنا بدي نسأل لك شفت لك خوينو ما تقاقي من تقاقي مسبل اللي أريد أقول ما انت قاعد يقول لك انا عخر نسخه كنت قاعد تقول مرز شفت زي هو ما جيجا مهارس ماني كونفير مخور وما حد انت ياخذ الخاص خمس لك ابستل على له حجي دحريت تمليسي انا شفتي خرب ايكونكم كم قايب بحال مستزارب كايو حلفنا يكون يكون هو تحديدك شفت الناس تغرب زي انت قبلك هذا اللي مسيلك جيجا دحري يغريتا دحري جيجا مخانو مسترغاغه سي يغريتا زبال صريلك ابزخون يوان نحدث زي جيجول بيسكا يغرح تتمبال زي دا شعبيه ميلا مخان ترايز فولتو تازبل كامل سخه تملس لي خوينا انا حجي دحري تمليسه ثلاثه عمل ستل عليه حجي ما تصدق لا يبقى صوت عن جلجلي ولا حتى ملسينا سلامسكي سامي جيجا يغريتها الكاتفل دور ماس ابزخون زبلكا يا نجر نحر جيجا هوي يغريتها الكاتفل ايبلني ايبلني انا ولا نبع على فاسيد حرك على اجزي يخلها جيجا صنعهم جيجا خوين ترايك خلا اجزي خطر يخلها سي قريتها تبل لي انا غنقرك بمولئن لازم نعوم يقربون دو نعو سوال حسام يقرا نعوم يقربون دو بمولئن سلسة ربعة يكون زعبة حورتسب زعبة هيمانو استزاربن زربات هذا الله حلفنت وسيلو تقاقي له كمان يفلت كم معتي لك حلفنت لا يوصلني أتاسو من خاصة كمان يقول كان أنا وبقى يا أخلكم جايز يا أخلكم جايز ودغبلوا حوا يا أخلكم بقى يا أخلكم داينا يا حسب دغبلوا دقلك كنا داينا كوي انت مسيلك انا هذا سب شنو عم مدفع النحر توافر للسب لا يقدرنا يكون صغيرهم كفاءة سريعهم مرزوا ودقر يقدر حطوا له النحر كوينكا مقتلتي يخلق لك اذا عرفنا يقتراوي نموديو على هذا كفاءة تسرح كما شعبي استايبلو لا تنعطوا كفاءة سن وجينا 10 عام شغله من الليل يغريت حتى في الليل زي ميلازي ولا انا سلازي أبدو بتعاملنا يقدر سنة مقارنة على الزبل. حجي كنا نجيك خمسي أبزخنا بتاخدك ملك خلي نزبط نز رواز. أبزخنا بتاخدك ملك خلي. يكون عندي قريت قبل الكسمة أنا قومي إذا أمن إيوه طيب لك الله. يكون عندي قريت قبل النص دحر حجون هاي معنوتات مسارحي بوليتيكاي أبير سرا. دقاقي مخدك ملك. نمت القرار عليك يا حج. نمت أنا عليك زرست زياد. أنا لا بس يقول أنا العيلو حسب صفافينو اسمع لي العلوة نمت أنا عليك اوكي زل على مخنيات كنقرك انا حجي عند وين حاجه كان نركب من العلوة لك يوناس زبله زم حجي زم حجي زباس زلو قيل محجي حبيرم كفات قبري يسرحون يروم إلو ما ابنتكم ملو فيديو قريصو زمص خماني راه بخمزه العلوة يعني فيديو هذا قرطو القاطنه كاثوليكا قال فيديو مصيله انا قريص ايالكا هو قرات حيزه كاله جن زغبو قرات علي كونها امنا سلطنه خاصميع كايله زبال حسن عايلك ابي غم هو ازي اي تزاريبو يناس لا انا اللي انا نسو انا كنا يمولي خفات قبري لا ميديا زرقعي خفات قبري خانات كان محاج نزبلك يا خموسي سي چبطي كانتاي بغسي حجون اي تقابلت لا چبط خانتايو حتى تلحنو من سلينا عاي حساو بلني كفات قبري بلني چبط خانتايو شحتو قالوا انا حتتكو هاي چبط خانتايو من سلو حتى قالوا كلهم چبط خانتايو بلو قالوا تم كاتوليك كان زغل كلهم بايتبل موسي حتى قالوا فاطمه حتى قالوا سامي حتى قالوا انا كفات قبري حسب كفات قبري تفصيلها بمنتاي دا مسيل كايناس تابيل تعبيلكا ازي انك في النو واي دمسيس كايا كفات قبري تخينا واي دمسيس كايا ساي كونسي
ولا يزكوا أنه سجبرون يرو تردي أمين نص أنه سجبرون يرو لك ماني ولا يزي ما تقاعي لك هذه تقاعي لك هذه ثاني ولا كثاني ولا كان أنا واسي أرجو أقول ناس هم لا تتجاجي أيبلني أنا خابم لا تتجاجي أيبلني زي أبدي حاجة يقدروني قلن إيزي أنا شو مهم فويله لا تزربا قريسة فقد زربا سجني تغمزي لكم يو تقول شنو خام بالقريف تاسي نتا قرات كتقلاقل تاني تقبري ناس ها نستقرت أنا قرن نخطف شلو تاني تقبر دي دوك من دي حكا دي ويا فرحني جاي زعوس لم تدري شيء حجو كل زباق بارك زباق بارك أنا حين تاس أبزح حد يقدر فيديو ففي ناس معي كذا نحن ساعات جلده حم ساعات زباق بار نيرو نعم مملي أجد أنا مسيلك أجد الملسي دي زي حلفنا تاو ملسي لكن كلت عمد زحلة فسلست عمد زحلة أجد يوم أنا نقول مليس شفت خمس ألف ملسي هبتا ومو أي تتصبر عن جل يكون حلفنا ما يوصلني يملك الله نستا زارب كاي زارب فلا حبرته سبن هايمانوتن وكيلك نستا زارب كاي زارب اب اني تايم شطن ملسن تقربل تداقيق اي محرا يقتل دارنا جيجا حسوك كل دخل تمالتي زي حجته مليس انا او انا ملسي مسني شطي مسني لما جبت ابي ناغا اب ميدياسي بيشمت عقبك سنتايتا انت ميدان يا هذا زاري سكون تحكي انا سب هذا قلي حاسب مربعتا يكون قال يكون نايتن زارب كان زرباتا يوناس نايتن زارب كان زرباتا حزكون يكون قوان حتى مبري ختم ملسي ختمص شفت ختمص قديت عندك ردي خالد ماني داني انا حجت انا جبت لك اسخنا نو ناتك اكبر سخطها قال سبقنا في من سرعه لازم يقولوا اكايدانا سمعني سرعه لازم يقولوا حلاف الناس لازم نخيرين بل كله بخمس حتى يزقبوا نسخه ثاني لازم كله استزارب كاين زرباتا ملسن شبطن حلافنا الحرازي توصل لنا كونكا نحنا وي تي حزبي بخمن تاي خوسب زلو حاسد بك هذا نغرك شبتي سامو يناس سابقا حساوي طبقا صحيح حساوي دارا شبت زي بالك من زي بالك حساوي مونت يا ميديا سخات ورير كاير لها خجماله اميديا خات زاريب كاي يناس مسلك خات زاريب كاي اميديا خات زاريب كاي ولا بيجا في نفس قتلك انا زون سلازم بلت ويقربني يعني انا حنت انا قتلك قليب لك انا يناس تاي انت حساوي نمو مسي بالكم شفتي بالكم كاينا مو نرجع اجول عدنا لك من سلسل شفت خانتاي شفت بزعما شفت اي تفلتوني حسا شفتنا من كم زغربونا يتفلنا خلاص حساوي عمارات كونكا شفتي ودخلوا سامي قدفوا مخنياتو تا جيجا ناي فافندا كوغو حفوكو يرو ولا حنت تقلالا يا ناسي نبع لك نسخه سنه مقبار دي بالك سدي تعال هاي يا عزلنا جي خلاوات كاچا ودينا لنا وأوريتكم هذا هو ودزي أوريكم هذا لا تاز في ناس نو أنا ريجون دي خطبت أنا ما أريده أنا كل ما أريده زلزل ما مجمرته أي توردو مجمرته سي فافي بعلي لخيفوه شنو مقبار زي بالكا دحانا يتبل تصرف كله ويكا كم صار له كله جبتات كاني كسمع خلال الوز فلدي كله نتحدى يتبل هذه انا قلت يوم امتي كمان الخمش اتي عصبت جزي هارمونيرو በጋጣምና ዓለም ተራኺባ በጋጣምና ዓለም ተዘረባ ኢለማ በቢኮን ባኮን መጥዮ ወደሰይ ተዘረባ ዘላዓላታ ነግረካ ከነገረካ ተዘረባ ዘላዓላታ ሕጂ ጫፍ ሕስክ ማይ ተዛረቡ ጫፍ ሕዝና ይኮና በኸመይ ተበጊታ ተዘረባ ከነገረካ ኮይነ ኣብ ገዛ ኮንካ ካትሕሱ ኢልዎ ስነ ምግባር ይብልካን ኢልዎ
حجي اتحدد الله عند تزاري بسي تاخذ قوله يوناس قدف زي خمس عين ترباي تزارب بقباب جالكم تزاربوا زي تبلم دام انت مالتي سيحوا اتي لما تمت انت بلا دلاي قالاتي يدربي وي صنع نقرك نو تا خصاي باز ورا فافينو تتخكل سيخي انا عم صنع حساب ندان قوري كان نفافا قال يوم دور الزول ود خفلاي قال له نعم نزارك الله وخان شيء يريد الناس يكون ولا انت بيجي سكت هذا انا عندي سمعني لك انا يكون ما يزور الزول ده قداماي ነገር ሲ ሁሉ ኩነታት አሎ ማዓት يسمع على خذ ودغ بلاي يسمع على خذ ودغ بلاي اتناتك نتورك سي حماق يجلو كونكشن ناتك حماق له فافي اوكي اسكن ودغ بلاي ملاسو ودغ بلاي ملاسو انا كون ودغ بلاي اوريدك فاو ولا حج ون اوري زمولو اوري زمولو يا انا قال ነገር ሲ هلو ኩነታት زقال سديو ተወዲኡ ኮይኑ ኣብ 3 4 ዓመት ዝገበረ ነገራት ንድሕሪት ተመሊስኩም ምን ይንትብሉ ከመንስቲ ብጣዕሚ ዝገርመካ እንታይ ይኹም ክትረብሑ ወላ ሙሌኹን ወላ ዮናስኩን እንታይ ብለና له ዝኻስ ኺዶ እንታይ ዝብሉ ባምጤሞ እንታይ ሞ ክንገብር አንተ ህዝብ ሲል ብጸንሑ ይዛረብ መቃት ናት ደስ ዝበሎ ይኹን ዛረብ ጥራሕ ይደል አዳባይ ነገር በዓሊ ልዒልዋ ካላይ ነገር ምሳይድ አንድ ለይቲ ይኹን ሞስ መጽሓቲትዎ ለምንታይ ሞተውርድና አይተውርድና ዋሲ ሐሳቢና ነብደለና አይተውርድና ሐሳብና አይተቀበልኩሞን ትጉሕፍዎ ንዕር ጠቃሚ ኮይኑ ካት ወስዶ ታይ ማሲ ሙራድ ጽቡ አይኮነን ሕጂ እዚ ነገራት እዚ ወልሓንቲ አይጠቅመናን ይብዝ ግዜ እዚ ሁሉ ኩነታት አለና ብዛዕባ ሁሉ ኩነታት ንዛረብ ድሕር ሐሳብኩም ወዲኩም ኮይንኩም ካኺዱ ደቅሱ ገዛኩም ዋ اتا انا عاخي دك سنسخه ود حوبين عبد خلنا كتدفنا قدامنا حساب ود حوبين ما تيد الله حجي ما تيد الله ود غلا ود سي ما تخلوا عندهم دار خمسه ما تخا انت ود بيت لما عند اديب زقداس لما عند خاخ معدنا جميل زودي نعم وجهنا كقدتنا ودي عايز ودي اتا ولا نقبا بجخت حسب اتا انا ود غلا دي بس ود غلا كاجي باس جميل خا حجي من يزورد من زلو اوكي انا خورد لي فافي ودي ما ودي زي من يزورد من ود غلاي انا سي ودي عندي مولى جنسي بعلي يخيفو بعلو دلا يزارب نيرو مولى خانتي وخاني زي عند خانسها يلمتيلو خلاص توديع زي عنده ولا حنت خساي بلانو شنكلو لا بلا بعلي مصي سبعي ግን ኣነ በቃ خلني حجي حراي መጽኦም አለው ተንክስታይ ካይሉ ተዛሪባ ኣነ ናስ ኣነ ተኪፈካ ይፈልጥኒ ኣይፈልጠካን ይኸማን ከም ሰብ ግን ኣብቲ ዘራርባኻ ብጣዕሚ ኢኻ በቃ ዝሒልካ እቲ ንስኻ ተዛረብካ ኢኻ ኣነ ክትፈልጦ ትክኣለካ ኣዊ ዝስነት ኩሉ ግዜ ማለት እዩ ዘረባሲ ኣይከይድን ኣብ ሚድያ ዝተዘርበ ዘረባ ኩሉ ግዜ ሓደ ግዜ ግን ከም ሰብኣይ እግረታውን ክትሓተሉ ግድን ሰብ ይጋገይ ሶ ንዓት ወድ ክፍላይ ኣነ ወርደል አዛሪኩም ነው አንዘን ዛሬብ ሰባ ወጣለኮ ወጣ ነጻወታለሁ የተወሰሐው አለ ወላሂ خاص شايك عميراتك اوكي اسك صحابه وبعد صحابه انا ود سين اسك صحابه اتا خلينا نسحب وسيت كان انت ادبي تاي ناتي قلت مع عزيز تطمح سقرتا خحتلو ወይ ገለ ይኮነን እንታይ ዳ ንጹር መልስ ክህበሉ ኢና ኣነ ዝሓቱ ኣነ ብውልቀይ ማለት እዩ ምክንያቱ ክሳብ ሕጂ ወላ እሙንቱ ክኸውን ይኽእል እዩ ዝቆተሎ ሰብ የለን ዘእሰሮ ሰብ የለን እሙንቱ ከምዚ እንድሕር ኮይኑ ትሰብ ክፈልጦ ሰብ ከዓ ካብኡ ክጥንቀቕ የደላ ኣነ ማለት እዩ ኣነ ከም ሰብ ምክንያቱ ሓደ ካቶሊካዊ ኮይኑ እንድሕር ዳ መስኡ ተወዲቡ ሓደ መዓልቲ ቀትለካ እዩ ስኻ
ጠንቅናይ ከምዚ ዝኾንካ ጠንቂ ካይሉ ቅድለካ ክእል እዩ ኣብ ጠንቂ ንሕርኢካ ንባዕሉ ነቶም ምሳኻ ዘለዉ ምሳኻ ምትእምማን ከምዘይፈጥሩ ከምዚ ባእዮም ዝሓስቡ እዚኣቶም ኢሉ ኣብ ታርጌት ክእትወካ ይኽእል እዩ ሕጂ ኣነ ዝዛረበሉ ብፍላይ ኣብ ቃልሲ ንሰባት ስግኣት ክፈጥር ዝኽእል ምሳኻ ዝቃለሱ መንእሰያት ብዓይኒ ሕማቅ ከጠማምተካ ዝኽእል ነገራት ክበርሁ ኣለዎም ሰብካ ክንቕሓሎም ኣለዎ እንጂ ይቕረታ በላይ ኮና ንብሎ ነርና ይብሎ ነይረ ኣነ እመነሉ እሙንተኻ ስጋብ ሕጂ ከምኡ ድዩ ወላስ ምስ ግዜ ተቐይዩ እዩ ንምፍላጥ ይኻላ ኣይኮነን ኣብ መፃፅኡ እቲ ኣብዚ ሕጂ ግዜ ዝተላዕለሉ ብገሪ ከምዚ ከምዚኦም ትገብሩ ሙሴ በዓል ፍቓዱ ዝብልዋ ገለ መለ ካትዑ ነይሮም ናይ ህግደፍ እዩ ቅራሪፆም ዘምፅዎ ሳይትዛረብሉ ምስ በሉ ናይ ህግደፍ ኣይኮነን ተዘሪቢ እዩ ግን ቀደም ዝተዘረበ ስለ ዝኾነ ምናልባት የተሓሳስባ ተቐይሩ ክኸውን ይኽእል እዩ ገለ ምስ በልኩ እንታይ ተባሂሉ ኣምፃያ እንታይ ተባሂሉ መን ዝበሎ ምስ በልና ንኻ ክስቶ ዝበሎ ኢለ ማለት እዩ እሞ እንድሕር ዘይምፅኻያ እታ ቪድዮ ንስኻ ሓሳብካ ማለት ተፀልም ኣለካ ሰብ ማለት እዩ ገለ ኢሎምን ማለት እዩ ኦኬ ኣነ ኣበይ ናይቲ ቪድዮ ከም ዘላ ኣበይ ናይቲ ማስ ሚድያ ከም ተዘረባ ይዝክሮኒ ይፈልጦ ይነበርኩን ቀደም ስለ ዝኾነ ግን ከም ተዛረቦ ግን ሰዓትን ገለ ንኸውን ሰሚዐየ ኢለ ማለት እዩ ብዝኾነ ኣና ድየ ረኺበያ ከዓ ድሓን ኣይዘራረበላ ነለ ሱቕ ኢለ ኣምፃያ ኣብዚ ኣስማዓና ኢልንወላ ኣፋፊ ኖ ወላ እንታይ ማነ ነዚ ቀደም ዝተባህለ ሕጂ ምፅአ ክዘራረበሉ ኣብ ሚድያ ኣይደልን እየ ብገርሂ ዝመፀ ዘረባ እዩ ሓሶት ይተፀልሙን ኣለኹም እንድሕር ኢሉ ግን ኣምፂና ክንዘራረበላ ንኽእልና ክዝርጋሓ ይኽእል እየ ኢለ ማለት እዩ ተፀልመን ኣለኻ ኢሉ ንመፁ ዳሕራይ መዓልቲ ሓሶት ሓሲኻ ኢኻ ሸመይ ክተጥፋኣኒ ኢልካ ኢኻ ክተጥቃዓኒ ኢልካ ኢኻ ኢልኒ ኣይኮንኩን እንታይ ከጥፋኣልካ ገለ ኢለ ምፅያ ማለት እዩ ኣምፅያ ኮይ ተዛረብናላን ግን ዘርጊሐያ ኣብትናተይ ሰብካ ብዙሕ መዓዝ ዝኾነ ሰብ ርእይዋ ድሓር ተረኣኽዋ ኣብ ናይ ብሩህ መፃኢ ኣብቲ ኦፊሻል ናቶም ዌብሳይት ዝነበረ ኣብቲ ናቶም ዩቲብ ይመስለኒ ኣብኡ ተዛረበሉ ፀጋዝ ኣብካ ይሓቶ ነይሩ ሓደ ኣፍሮ ወዲ ፀጋዝ ኣብ ዝብልዎ ማለት እዩ ሕጂ ይቕረታ ዝሓተቶ ሰብ የለን ንሕና ወላ ሓንቲ ዝሓተትናዮ ነገር የለን ዝኾነ ሰብ እውን ይቕረታ በላ ኣይኮነን ካ እንተብሎ እንታይ ደኣ እቲ ናቱ መርገፂ ከምኡ ዲ ዘሎስ ተቐይር እዩ ምክንያቱ ኣብ እንተኣሽሙ ክእቱ የብሉን ኣብ ስግኣት ዝእቱ ነገር ክህሉ የብሉን ፖለቲካሊ ኩሉ ማለት እዩ ሕጂ ንከምኡ ንምባል ዳ እምበር ተኣረመሉ ከምዚ ትኾነሉ ገለገለ ዝበሃል ኣይኮነን ሓሳብ ስለ ዝኾነ ከምዚኦም ዝሓስቡ ኤሊታት ናይ ካቶሊክ ገለ መለ ኢሉ ስለ ዘምፅኦ እቲ እምነቱ ከምኡ ዲ ዘሎስ ወላ ብጌጋ ተዛረቦ እዩ እንተኣሽሙ ክገብሮ ኣለዎ ጠቕላላ ከምኡ ይበልኩ እንዶ ህግደፍ ከምዚ ዲፃወተሉ ኢለ ዶ ገለ እንተኢሉ ግን ዋ ኩላህና ትግርኛ ንሰምዕ ብካልእ ቋንቋ እንደዝኾኑ እኮ ናይ ምትርጓም ፀገም ነይሩ እዩ ወይ ገለም በልና ብትግርኛ ተዛረቡ እዩ ትግርኛ ካ ንሰምዕ ኢና ትግርኛ ስለ ዝኾና ማለት እዩ ሕጂ እዚ እዩ ዘረባ ብዙሕ ተኣሽሙ ዝገብር ኣይኮነን እምነቱ እንድሕር ኮይኑ ከምኡ እምነቱ እዩ ዘለኹ ዛረብ ዘይግራት ንፀኒሖ ዝኾነ የና ስተሊኻ ምልክት ግበረለይ ፕሊስ ምክንያቱ እዚ ጉዳይ ሲ 6 ዓመት ዝገበረ ጉዳይ ኣብ ፌስቡክ ክንደይ ኮመንት ተፃሒፍሉ ክንደይ ነገር ሓሊፉ ገለመለ ዝነበረ ሲ ሕጂ መፂኹም ዘሕርቕ ዘነድር ገለ ወላ ሓንቲ ነገር ኣይነበረኩምን ብፍላይ ቶም ተንኪ የናስ ቶም ከትንድሩ ፀናሕኩም ማለት እዩ ሪስፔክት ዘይብሉ ዘረባታት ምዝራብ ንኹላትና ይጠቕመናኒ ድሓር ነዚ ብትኽክል ነዚ ሶሻል ሚድያ ትርድእዎ የለኹም ፕሊስ ነቲ ሶሻል ሚድያ ሲ ብግቡእ ክትጥቀምሉ ፈትኑ እዚ ደጋጊምካ ነዚ ኣረስቲ እዚ ኣምፂቅያ ደዋ ብላ ኢልናካ ደዋ ብላ ኣይተድልየናን ኢልናካ ክንደይ ግዜ ኣምፂካ ኣብ ፌስቡክ ኣብ ቲክቶክ ደሪብኻ ሓቅነትካ ክትረጋግፅ እንተኮይኑ ብክትጠጠው ኢልካ ክትምጉተላ ግባእካ እዚኣ ነይራታ ዝበልኩዋ ንዕለት ኣምፂያ ኣለኹ ክትብል ይግባእካ ኣምፂካ ደሪብኻ ሕጂ ነዛ ጉዳይ እዚኣ ልዕሊ 4 ግዜ ኣብዛ ገዛ እዚኣ ከም ኣጀንዳ ክትመፅእ ተደልያ ኣይንወስዳ ኢና ኢልና ኣይንገዛእና ኢልና ኣይተድልየናን ሕጂ እውን ከይትገዝእዋ እዛ ኣጀንዳ እዚኣ ኣይተድልየናን ኣጀንዳና ኣይኮነት
إذا حنسب ترى طلبنا اللي حاصل زبله اوكي عجي مساي نبرتنا تشعو غزي بدحرو مسدغاغوما انا خاشر إليا شر مبال ما اسكوينا تدلياني را شر مبال كو يكون انت دانسخا زخونه انا يبلكواني لكا كتزارار بلا زغبا كمسو يخا شر يكون كانت بلا انا تاغ زارا بلا مدي دلو زارا بلا كو دينا غير واكو صناصنا ولا دينا يشعو قبراني دحار نحنا كنا نلعلا زلنا باعلي العلو نحن زل عنا فاتينا يلعنا باعلي العلو ما لسينا حنسب اذا نفسي حنسب تزخي زلو ناي سوشيال ميديا كيدي بغبو مردا انت دا زي كيلنا بغبو كنعلي انت زي كيلنا تملسو بعلنا نفطر اجندا نعنا مهره مخوني جي نت سوشيال ميديا حتى ببو فطنو بحصر زبط انت ناي سوشيال ميديا خلينا نبب زلو اسك نغرنا اسك دا اسكون مهارلو كتمهار اي ابزا اوان جاي تربحني املك على ترداي اندو نورمال ياكو بعلي العلوا بقى موسي سوري انا زعلكو هاي مسلكا نو موسي تمام انا بي قص ابزي بوليتيكانا ايرترا انا يا قدين اجندا هذا يكون حتى نبركان موسي ግን بحق انا غركانه بخالاي طاويو ገለመለ انا مصحون اجندا يكونن انا اجندا زو بسبكا يبلين لا ترى ما انصاب مله انا كنا زغد نقداي بغبو فوت حجي ابا خاطر حكو يكون لو ما انت نسخاس لزلها كو يكون انت لاي لزسي لعل 4 غزي 5 غزي خما اجندا ابز غزا مصي ترديكاني اين غزو ينالنا اين غزو هاد لينانيا هاد ليناني ولا تملو فيديو تبل لزلها مسال ملو فيديو لا انت تزريبون انت تواهلو اساعتون انت تملسو قال كله له معناتو بحثر زبالغن عيد لينان ايو 4 نطبي مازي حزوا عيد لينان اذا قد زي مسي تقاقو عازل انت عيد لي كان كون خلينا عها نحار يدلينا يلو زوم صوسب يلن مسي ابز سوشيال ميديا تحاده خدقعو تحاده مستعامون تحاده خدقعو تخودن نحرخونكم قداي يكونن انا لا إذا قداي كان كنا شدش عامات زي تزرب زربها نعنا ولا حنتخرب حنا كل نمر شدش عامات يكو غيرزي زي قداي زي بجي كامير استي تمصالو ولا حنت مغنيات زبالله كنا شدش عامات تزارب ناس ودينا حلفنا هنا او يزلقينو حج انت تمنى لخنا نعو غاتوصو كاب زغزات تااليو مالتي تزربا خطف نربي ودسي بحطر زبالسي شدشت عامات زخدا قداي سلازغونه نشدشت عامات ندحري تمليسنا نمارامرو لي يلا زحت تطول مدرخ مصطفى تروخ نتحدات لينا زحت التليو بحق دي زحتت بمورال دي زحتت انت دا الله خوينو نخوم عينه مدرخنا نفطرينا نقال زلنا اب ساعتنا بواننكا زحتت اكل نتليو نحتى كنت تحدات لينا كابس قداي جن انا يبينه انا ابي تقبيره أنا بيجي أبغى مسوا. ليه أنا أنكو تداري بنيري. لا نسمى ريال فاميليا سلازخوني يومكم. أنا بيجي أنا مسوا يتحوا يتفلا لي يوم تاجوركم ما بحد ود. نعم بفر الله يكون أنا كوبزانو كأصغر من زلبس. أيتو تقولي شو زلبس فيديوهات. صنع عمما بقر استلع على ديو بقر استلع على نجر طلع عيلو أتو قدايكا بعلو توانا يزل علو صلوا نحنا دقاقيمنا نيوناس كم زغبر كم زبل اي تبعنا قال بوليتيكا كو سقلنا نعلل لكم زياموس ما حد تعال نغير لي ولا اجندا زو بس يبلينا انا قدامي نجر انا عين فامس مع الفاف ديبه تحت مسئله العلوا سبالو كذا يكون انا استنقفكو انا زل على كيبلي سوق نعون زغاني زاربنا موسيلا
مونتا قد قبرات حتى نيرك عنده إذا أنت لك على زحف أنت نيرك عنده ما كسر لك هذه حتى ممتاز ولا منتهي زعتك كان كبر مش بش عمل انت عبد غير انت عبد عاطيهم منصقون لازم وين وركان هذا كبريغان دار مش عمل غيره يرجع عمل انت عبد يلا على لغوينو انا فهم تغوينو معدو نسي معصو قبر لزغبو وا انت ميت نبلا بزعبه ناي حزب እንዳዛረብና ና ዓርከ ከተጎይን ተኾንካ ሚት ባባላ ብሪጋ ሃዛ ዛረብ ሮክ ይኮኑ ክልቲያ ግደፍስኪ ግደፍ አንተ አይትታወኽ ታዋኽ ጽቡቕ ኣይኮነን ቀሲዱ ሰብሪ ኢቱ ይሃብ አንተ ወይ ንዛረበሉ ዝነበርና ቶፒክ ነይሩ ዝገዛ ካብ መጠቕራዕ ወይ ካብ መፅራፍ ዝመፅአ ናብዛ ጉዳይ እዚኣ ዘሊልና ኣትያ እዚኣ ከዓ ኣብ መንጎ ናይ ኖርማል ምዝራብ ዝነበረት እያ ናብ ከም ዝናህረ ከይዳ እምበር ኖርማል ንረዳእ ነርና ረዲእኹም ሕጂ ኣብዛ ኣብታ ዩቱብ ናይ ሰልጠነሲ ዘይተባህለ የለን ኣብታ ዩቱብ ተስፋፅን መፅኡ ግደፍ እንዳተባህለ ከሎ ኣምፂዎ እርከ ኣብኡ መፂት ተዛረቦ ሰሚዕኩም ኢኹም በዓል ፊልም ረዘነብኡ ምሸት መፁ ነይሮም ቪድዮታት ከይተረፈ ሒዞም ኣነ ወዲ ከምዚ ከባቢ እንዳበሎ ከሎ ፈልጥዎ ኢኹም ወዲ መን ምዃኑ ተረዲእኹም ሕጂ ፖለቲካ ክንዲ ምስራሕ ብከምኡ ዝተወደበ ኣካይዳ ነይሩ ኣነ ዝከረኒ ዮናስን ወዲ ዓፋርን ሓደ ግዜ ክመወቱ ቆብዕ ገይሩ ዝሪኦ ነይረ ካልእ ግዜ ቆብዕ ዘይብሉ ወፂኡ ምስ ወዲ ዓፋር ማጎት ኣብ ሳሎን ኮፍ ኢሉ ከሎ ብኣ ተኸባኺባ እታ ጉዳይ ኣጀንዳ ተሰሪሕላ ክሳብ ናብ ዩቱበራት መፅያ ኣብኣ ከዓ ናይ በዓል ኣጋዝያን ነይሩ ናይ ተስፋፅን ነይሩ ናይ ወዲ ዓፋር ነይሩ ናይ ብዙሕ ርእሳት ተንኪፉ ሕጂ እታ ኣብታ ናይ ካቶሊክ ዝነበረት ቁሩብ ኣዝጢጥዋ እንዲ ቁሩብ ከመይ ይሪኣ ኣነ ከምኡ እምነተይ ይብላ ኣሎ ኣብታ ዝነበረት ኣገላልፃ ግን ኩሉ ሰብ ኣሎ ኣብዚ ሚድያ ኩላትና ኣለና መን እቲ ሃይማኖታት ብዓይኒ ፖለቲካ ወይ ብዓይኒ ፍታሕ ይሪኦ ወይ መን ነቲ ፖለቲካ ነቲ ሃይማኖት ዘይኮነ ናብቲ ሶሳይቲ ታርጌት ዝገብር እቲ ማሕበረሰብ ከም ማሕበረሰብ ትነፅንቶ ኢና እንዳተባህለ ዝኽየድ ዝነበረ ኣለና ኣብዚ ሚድያ ንዕዘብ ኢና ኢቭን ኣብዛ ናይዛ ማሕበር እንታይ እትበሃል ኣብዛ ናይ ኩሉ ግዛ ኢሎም ተኣኪቦም ዝነበሩ እዚ ርዲእታቶም ኩሎም ቀሲልካ እንድሕር ኢልካ ሰሚዕኻ ማለት ከም ፀባ ገመል ተሓሳስባ ሒዞም እዮም ናብቱ ተኣሽሙ ዝመፁ ንስኻ من مخان كان تفريقه عايشون هاي سالستي يم زباسوا لعله قدف نسمرات يم يقالسوا نيرو اريسات بهالميديا سلازي نبرت ناي سدرا بيت ميديا እንዳታ ባለ ዝግለጽ ዝነበረ ዘይ ተዛረቡሉ ስለምንታይ በየን ናይ ስድራ ቤት ይብሉ ነይሩ የሪሳት ክሳብ ክንዲ ግዜ ክሳብ ትዕጾ ክሳብ መጨረሻ ደም በፍንጮም ክሳብ ዝምጽኡ ተሻቲቶም በኻሶትን ብገለን ኣብ መጨረሻ ኣብዛ ደረጃ እዚኣ ምስ በፅሐ ተቕረታ ክሓቱ ኢና ርኢና የሪሳት ዝኩሉ ቅልሽ ዝኩሉ ጥምጥም ዝነበረሲ በቃ እዚ ተመስገን ካሕሳይ መጽኡ زوماتات يوم حتى خبابي من عايز بقصون زلودو تصلون زلو حنت ولد عزيز كباب مولي يخصص ردهم حنتي قال ايتو كسحب ابتا زلو وقفو اصحابون نابلسي كباب مولو حنت حيسوس كباب مولو يوارد نيرو ناس مسكن كحساي زربا سميعه دغافيت كوينا نيريسات تطماطم زنبرت بوجله سلامنتا نايميني سلز بلدها even سي بوجل بوكوب درجة تأكيبك ولا حدا كوي عقب زبزيله ميديا كلهم يقولون نابي إرتراسي دمس خاص معي يقولون من كان نحر تسلف على خونكا و شجري تسفاتين كمر حكات دلي كيروس كمر حكات دلي يشجري هو كمر حكات دلي يناسن ودز بهان دخاني كمر خزي دلي تشجر زرعان زرلون عابزي مشي ناس فنتري عزب بهالهم نعير داني أبزا جزا مسيو خزارب
كلتا مشتي حنت مشت مستزارة بس نزا فيسبوكن نزا تيك توكن كصحصح لاغني كم زال أمز بلعت كم زال أمز زبلعت كبتي زبلع خاين كبتي كلها كصحصح لا طمع كبروا قني من يزبال حدا عبس باي أنا عبس ولا زنوركس تنبخوس فيفهم شعبيها ناف شعبيها خوص دو إمي تصحيفه ردعن تنبخو أصفيفه مالان ميدوم تنبخوسي نا شعبيها خوص دو إمي تصحيفه هجي انت عينت ملغتي إذا حلف نيرو كساب عجيخ انت عينت رديتي تشكي مزولة سب نحن ناسي نعزبي نعم فافينو انتي تمسته القيمه فافينا بالبرو وصاينيو عندي خاني بتحساس ما نراخبنا سنا مقبار فايصلوني طعم سبي نزغون سبتو سبي بوليتيكا مرغسي خوانا يكون زفاتو حج بدي امس مصاف انتي جميرو يا زغرا يدت بالا بتيك توك تفتيرات يونس بس ليك سجليت بوليتيكا وحتي ترجلز بالجرا جميرو بس حقي ما تشتغل عنده وتنبخو في فوسي ناش عليه خصو يمدو يتجمبر زبال انت سم انت تقوم ولا انت مسيلك زغونه بوليتيكا فلين ولا انت محمد وتصلح قبر يبدا اسمه انا زي زمان تاخوها ابز جزاز مسحو لك عبد الغسيل لي كونكو انا زغو زي زغيد دا سامي شكون غيد حسب ولا زغونه لهم زغفتو دس دبلن سبعات دغراو ليه اتوي حجي مسكم يا مسياتا فيديو شعو افتكزيتي سجلت عبعتي تناكب على له قلب لي عرفتي ያለው ነው እንኳን አጎሰኩም በሉ ድሮስ ነፃውቲ خمسي ፖለቲካ ታህት ተጀምርኩም ገለላ ተይና ባይዘወይ حجي ذا فيديو دي شعو يا مسيا بتقاطامتي مسيا انا كرتم مبزي بزرارو زمست نسب ايزي نيرو ايزي ፖለቲካ زارب كله زمست نسبي بر እንደ ሐርዳ ዘይ የገድሰን ሰብ ኮይኑ ከማን ድሌት ተገበረ ወላ ሓንቲ እኔ ሃይብሎኔ ኢዝነ ነገር ዘአሚኑ ፖስት መስገበራ ግን በቃ ለይዘ خزارو ነይርኒ ይዛረው ማለት በናፍታ ይዛረው ማለት በናፍታ በይኑ ላይ ተዛረብ ኮንኮም ይሉ ኣብዚ ገዛ ግን ፋፊ ቆሎ ክልተ ሰለስተ ማዓልት መሲያ ከምዛ ዝብላ ዘሎ ሙሴ አይተድልኝ ያዚያ ጉዳይና ይኮነትን ተዓጽያ ኢሎም ዓጽየማ ዝመሰትሉ ምክንያት ግን أنا نبزا جزا بممسيو أنا نبزا جزا زي زخونة أنا ولا ندا من يجبال دا سامي شكور بلو دا تفتاو بلو دا فنان بلو كي تغزار بزخيري ردي خاني كم سبي يزوريو ما نمبر ولا كم زي ندخستو نايفلتن يعني مخنياتي حجي أنا تغندي نايزا قداي زي بساعتها زي تزربوا له مخنيات قال علامة حزام اسم مسايكم برازاري بنا دسي لنا يكونن جس مجمريا نزا سجن إذا جزا ناي سجنيتي تبعي لا هذا الراي يوناس كابايات له مونتاي نكبر أنتي فيديو لاتا وا قاتلك ناي سجنيتي دي أبي تراكو كاب وردا قاتلك زبزحو كاب وردا سجنيتي زبزحو قاتلك قالو تاي مالتي زي تاي علامة نون سي كونت علامة أنا سجنيتي رجلي ماني خطوني أنا سجنيتي با بيتكسيان كاتوليك كاب أبتازنا أسد عدي حدا أمان زلوا عدي جرمايكا هايكوتا موغولو قال بيتكريستيان كم زلز فلت كمي جيرو دعنا بأمتيو مسوم تأساسي روز بالحطو ناتهم زمهزوي زملكت وجي ما بقى سيتاون زابر تو كان زبلا ابزا جزا مسممص انا يا مسيا لمن تايم كم عينه تكفار سرحو تم بسرحو كفاس لذا قاصلو عايز غير ما يكونن ولا حج ግን በዚያ ምክንያት انا اذا مساحه زاريبه ودي له معنا يوناس ولا حج ولا شيء نعم سامعونا صناع سامعوي صناع سامي دايره مسلك يوناس عاونا هذا أبت مجمريا ناب ندافعت مسخلقا انتي أتبع النيرة مسلكا تانا يسالا صعامت قال مليلهم زارو بنيرهم عجبو أنا نبع علي تزاري بي نالبات ريكردي تقبرن هون نمبر
تزارب كله أبزي كمزي تزاربي إمو بزعبا بوليتيكا إيرترا زملكت نتزنا برخيدي ناي برقيدنا حامدو كجمجم يوناس بزعبو خزارب ولا حانت تساقم يقولون بزي أبز قزاخات يقولون لكم تزاربون دليهم أي تحسبوا إليهم يرانا مالتي نياتو تزاراريبنا الله ونمساخا من البات أبز حج جزيه كوميل كام صحافكا نتوم مساخا زقالوسو من البات زاتك أخي يكون قمقان كجبر له كله خم الصحاف كله ويكبهال كله صبوقيو معات نبلو نجار بزعبا برجيدنا حمودو كو الله يو جن زخونه قمقام سلازي قبرنا جن سقولنا نحالفو إنا تزرارينا نيرنا مالتي جي of course تبلو زلها نسخا أبزي مسيخا قالكا خيت سمع كيت الزارب رؤيتو خيتهب مسيوم الزارو بسبات نيروم يوم إذا يكونن يو أي تحسبوا إيرتراويو بزعوال إيرتراز قبر قال سغزارب كا موسوليو أبزخونا جزا خيتو خزارب كا مريتشي قال الناس يشعوني غيرناينا يتم مساسا أنا إذا فيديو نهلكا مسيب زيعا نزحاونا فقادو تبعالي لا تحفتنا نيرا قال غاز السقالت نيرو بقر هزم السدع ساكت يا مهام بقلب بليهم سحيبه من نحيا قطامي يعللو نيروم أنا بتحت غوينة سمع نيري أقاطام مسيناها بروه مساء لم يمزكاتو نيرو يبرو إلهم دايكم زيدو كوست قبرنا يبروه مساءكو نعاها يا مال علماء تنزب زحاز مساسنا يوناسيني تبعيلا نايزا ماستيكا وصني زبلا زي أخمان قرص راسيا زمس زرباتات هقدف قريسو زوم صويو انبر بريل استبحالي كونان قالي عمسيا نعايرو يتوم مسبس حنخا وقرص راس كهلو يخليو بحاك استبحالي قن قالو يو جي يزي هو استبحالي استخصن حرقينوكو يغرطا يحاتو ليوم قال مليلا فقادو مالتي اوكي بابليك استبحالي بابليك يغرطان دحريل قالو كل سكن زبالكا يأمنكايو أبتناتكم ما وشتكم زغونا سبكو يسوى خابكم أبالكم كوينو قرطان دحلكم نعاكم قد نالبات كلكم يقولوا اتي بابليك تزاربو زغونا سبس تزاربو بابليك بابليك يغمل لزلو نزخ بخميكم تريق وقال لنا نحاتد نيرنا مالتي هجي نتا نقرك وعا زقوبور السبات من البات نعاها خطكو عيدان خقوبر خلو هونيا شعو I think man I don't know حجي يذكرون نتويلو نتا زبالكايا حاكي مخاناسي شبت لك كارو تزيكونس تصلو محازة لخاني وناسي لن حدا من مخانو أنا سيصلو مكون أنا زفولتوس زرافو زبل بجات سنحي شبتي زبل تصلو عجي قول مسبلني أنا كبينتي ميديا خم تزاربو يذكروني قن يدا صاحب تسلاسة ثلاث شعو قزي فولتينو بركون استزاربا قن الله قال لي لا مالتي حجيت شفت زي تمصالنا قال ما ليلهم نانو يتدليناني قال زبل بزحو انا قال حانت نسو زي بلو متاخ قبري بدحرو مشى تزاريبهم له خندي تزاريبهم له بدحرينا نصبحيتو مس مسخب زي افافي تمالو كبزعبا خزربان يرو تاز بلا يوناس زي تسدل يلن مالتي انا خنادي انبر ابينا يتعشو خمس الله يفلطاني قال لي مالتي anyway السبات شعوخهم مستوحلنا آتيوم كم زيغير كاسليم كايو تحسو خازلخا قال ملا قال لهمني اوكي خنادي ايله نادي رخيبه يا مالتي ثم صاصايت نغرك الله كم زي لا مسيا بدحرو مساخات رخيبنا تسلمن الله الكاني يسلمك يلو خوني لك ازو خيدو بدحريو شري لي يا مالتي من الله شرك بلان يرن اين برنن عرنا جن شاري ليا بزياز مساتيا رجي انت قبلك هذولي انا نعاقاوي انا مالت بيرسونال نغركا بخمزي تدا خذه لك وي بخمزي نعاقا خسلمك خاب ميديا خرحقك الى استمقر كو نغر ولا عاقل ولا حجون دقاقي من نغركا اتي انا تناتكا بوزيشن انتاي مخانن خفلت امبر كومي زعمن كومي زردان خصال حجين دحري الكان ولا حد يقول لك انا هاي صرفك يبلك
قال معالتي مسترخنا بخالي بوليتيكاينا ديسكاس نقبر منال بعد كن قبل علي كما إذا مسؤول السبان داي رؤيتهم زلكا يفلت يتنقل كخا مغنياتو بزي كون بزي فلطو خطة فايدة لني يعني بشم زلت أفن مالت نخومن مالت مبر ننعها كفاكا وينعها غادي بوليتيكا دون صلوخ قبرلكا قال بخوم مسألة فيديو ايكونتن تا فيديو زا انا زم صخواس بخوم يكونتن ምናልባት እቶም ጭብጥምፅ ኣበላ ገለመለ ዝበሉኒ ብኸምኡ ኢሎም እታሽሙ ገይሮም ክኾኑ ይኽእሉ እዮም እቲ ኣብዚ ናይ ሚድያ ስትፈልጦ ኸ ጭብጥምፅ ኣልና እንታይ እዩ ኣበይ ዘለያ ገለመለ ኢሎም ንዓኻ ክትኩዕ ኢሎም ዝገበርዎ ክኾኑ ይኽእሉ እዩ ኣነ ፐርሰናሊ ግን ከምኡ ኢሎም ሰሓተቶን እዮም ነዛ ነገር እዚኣ ኣነ ድየ ረኺበ ዘምፀኽዋ እምበር ኣበይ ናይ ዩቲብ ከም ዝበልካያ እቲ ሰብ ንባዕሉ ፈልጦ ይነበርኩን ንዓኻ ፈልጠካ ይነበርኩን እቲ ሰብ ፀጋ ፀኣብ ምዃኑ እንታይ በቃ እዚ ሓወይ ትደግማኻ ዘለካ አንተ ወይ ዝበልካያ ዳኽለካ ኣታ ስኹን ደበላ ኣታ ስኻ እንታ ርስዒላ ሕጂ ኸምኡ አንተ ወይ ዝበልካዮ ሕራይ በቃ ኣነ ከምኡ ክብለካ ኢለ በዚ ክዓፅወልካ ደሊ በቃ ደሓን ባይዘወይ ድሓር ከም ድላይካ ባይዘወይ ደሓን ሕጂ ዳርጋ ከኣኽላ እንድዩ ይእኸላ ደሓን ክቡራት ኣሕዋት ብፍላይ ካብዛ ገዛ ዘለኹም ሰለስተ ሰባት ኣብዚ ገዛ ንምንታይ ተኣትዉ ንምንታይ ኸዱ ንምንታይ ኣብዚ ገዛ ሜዳ ወሃቦም ተባሂሉ ብዙሕ ተጎስጊስ እዩ ዘዚ ሰማዕናዮ ዘዚ ረኣናዮ ኣይስማዕና ኣይርኤና ይዘርበና ዘይላ ጉብጥሽ ብፍላይ የናስ ሙሴ የናስ ኣድማስካ ድሒሩ ንምንታይ ሲ ይዛረቡ ንምንታይ ኣብዚ ገዛ ይኣትዉ ኩሉ ሰብ ማለት ሓደ ዝተፈለየ ሓይሊ ዘይኮነስ ብዙሓት ሰባት ብዝተፈላለየ ዓይነት መርገፅታት ዝተፈላለየ ዓይነት ናይ ፖለቲካ መርገፅ ዘለዎም ተዛሪቦም እዮም ሕጂ እዛ ኩነታት እዚኣ ኸ ኣብ ከምኡ ዝመፀታ ከምዛ የናት ዝበላ ኣብ ከምኡ ዝመፀታ ሓፋ ንበል ለጠቃይ ንበል ንምንታይ ዮናስ ኣምዳፋፊ ከይዱ ይዛረብ ዝመፀ ዛ ኣጀንዳ እዚኣ ሰኻ ብዙሓት ዛሪባ ኣንታ ጥዑይ ዲኻ እቲ ቪድዮ እኳ ኣነ የምፅዮ ኣታ ንስኻ ምምፃኻ ዝተላዕለ ቶፒክ ዝለካ ዘለኹ ንዓባ ክደፍ ኣብ ሓዊሽቶ እዛ እዛ ፓርቲኩላር ነገር ሲ ንስኻ ብኸምኡ ዝመፀት እያ ትብል ኣለኻ ዋ ዝርዳእካ ለዚ ትብሎ ዘለኻ እዚኣ ቪድዮ እዚኣ ሲ ብኸምኡ ዝመፀት ኣይኮነን ንብለካ ኣለኹ ባዕለይ ዘምፃኽዎ እንዲ እንታይ ኣጀንዳ ኣለና ኣነ ርሱ ይዕልል ነይረ እንዲ ኣብዚ ገዛኻ እዛ ቶፒክ ትጥቀምሉ ሰብ ክትጥቀምሉ ወዲ ገባር ዶ ኩሉ ሰዓብሉ ይብልዎ ኩሉ ግዜ ከምብሉ ኦኬ ብራቮ እንታይ ክብለካ ደለ ክትሕዘካ ደለ ንስኻ ነቲ ግዳይ ምእማንካ ይዛሪብ ንበር ንስኻ ምፂኻ ይውን ኣይበለና ሃገር ኣሚንካስ ፖስት ጌርካ እያ ኢለካ እዚኣ ንስኻ ባ ትውድእ ኦኬ ደሓን ሕጂ ኣብዚኣ ፅናሕ የናስ ሕጂ የናስን ኤይዝን ሓንሳብ መፅንሑመ ሙሌ ኣለኻ ሓደ ፀሓፈለይ ኣለኹ ሙሌ ሓወይ ኣብ ዝኾነ ኣጋጣሚ ኣብ ዝተፈላለየ ኣጋጣሚ ወይ ብፅሑፍቲ ወይ ብቃልካ ዮናስ እዚ ኩሉ ንኸተሊኽና ጠረፎምዚ ኣብ ናኸተሊኽ ከይዱ ይዛረብ ኣሎ ኢልካ ተዛሪብካ ይዛረብካ ወይ ፅሒፍካ ዶ دعاك نقرأ كذا نعيش تا فيديو تفياتني يعني را أب تيك توك صحيحاتني صحيفة كمايل بس عرفت تخلق تا جي كان أنت سمنا ويا واحد تقبل تخونا يدونه تعرف تخلق ذكراني أنت عرفت هذا اللي كان هو لك عاد صحيفة اوكي ثانك يو نعانو مرقات بخميت نزبلكو عن قاي كوي من دحرنا سجنيتي بلوغ
ግንባር ወጊኑ ነቲ ግንባር ሓመድ ገብሮ ነይሩ ሕጂ ኸ ተመሊሱ ምስቲ ኣብ ግሎባል ኢሉ ዝኣምን ዝነበረ ምስ ተመሊሱ ኸ ነቲ ሓደ በለው ብሎ ኣሎ እንታይ ገብረካ ኣሎ ማሕበራዊ ምትእምማንካ እንዳሸራረፈ ይኸይድ ኣሎ ማለት እዩ ከምዚኦም ዓይነት ሰባት ኣብቲ ግቡእ ግዜኦም እንግደፉ ትነውራም ዝኾነ ማለት እዩ ፖለቲካ እዩ ከከም ዘርባሓካ ትከይድኻ ትነውራም ነገራት ኣብ መንጎ ዝግበር ግን ንኩሉ ክዝረብ ኣሎ ወላ ዓንተ ወብርኩታ ዓርከይ እታ ናይ መንሹሙ ዝበላ በየነ ክብላ ነይሩ እንድሕሪ ሰሚዕኻየን ተምፀን ኣለካ ብፍላይ ሕብረተሰብ ዝነውር ነናሓድሓድካ በቃ ነቲ መንእሰይ ምትእማኑ ዝቆረፅ ንሕሪ ኮይኑ ኣምፅዎ ሰብ ክዝረበሉ ኣለዎ ነውሩ እንድሕሪ ኮይኑ ነውሩ ክበሃል ኣለዎ ከምዚ ንሕር ዘጌርና ሓደ ጥዑይ ዝኾነ ሕብረተሰብ ክንሃንፅ ኣይንኽእልን ኢና ሰዓብቲ ወይ ከዓ በቃ ጠቃዕቲ ጥራሕ ኢና ክንገብር ንኽእል ከይዱ ከዓ ሰባት እንዳበልዐ በቃ ሕብረተሰብ እናጠፉ እዮም ጠፉ ኣነ ንኸምየ ዝዛረብ ኩሉ ግዜ እምበር ንሓደ ክስታይ ገብሮ ይኮንኩ ንሓደ ክስታይ ገብሮ ይኮንኩ ወይ ኣነ ጥራሕ ንበይነይ ብዛዕባ ክስታይ ሙሉ ብርሃን ንዓና በኬትካ ሙሌ ንዓ ተመለስ ሰናይ ምሸት ኣይትበል ንዓ ግደፍ ብዝኾነ እዚ ወዲ በየነን ታናይ በየነ እንታይ ኣኔራ መስለካ ብዛዕባ ሰውራታትን ቤተክርስትያናትን ትብል እንዲሒዙ መፅኡ ነይሩ ኣብ ሓንቲ ኣብ እንዳሰልጠነ እያ ሕጂ ሰውራ ፍራንስ ምስ ቤተክርስትያን እዩ ምስ ቤተክርስትያን ገጢሙ ስዒሩ ኢሉ ይምፅዋ ምስ ካቶሊክ ቤተክርስትያን ገጢሙ ስዒሩ ኢሉ በዛ ብናይ ፍራንስ ጀሚሩ ከይዱን ታሕት ገፁ ሸንታላሊሒቶ ሸንታሕታሕ እናበለ ክሳብታ ናይ ኤርትራ ክትት ኢሉ ማለት እዩ ሕጂ ነዚኣ ቆሪፆም እያ ምፅዋ ቃሎሶ ኣለና ገለለና ኢሉ ከይዱ ረዲኹምኒ ሕጂ እቲ ክመፅእ እንድሕር ዳ ኮይኑ ናይ ብዙሓት ሰባት ኣሉ ክሳብ መጨረሻ ሲ ባዕዚ ሰማርን ተስፋይን ዝበሃሉ ሲ በቃ ባለ ከምዚ ቁርዲድ እዮም ቁማር ከምባልዕ ደምና እዮም ሰቲና ክንምሽጦም ኣለና እንዳበሉ ከለዉ ዋ ዘሕፍር እዩ ሓደ ግዜ ዓበይቲ እዮም ብፍላይ ሓደ ሲ ወዱ ኣብዚ ናይ ኣሜሪካ ሰራዊት ድገለ እትይዎ ዘሎ ሕጂ ከመይ እዮም ዝሓስቡ ንዓይ ይርዳእኒ ከም መዛረቢ መፅኡ ብዛዕባ ነቐፌታ ንኩሉ ሃይማኖታት ብዛዕባ እንታይ ጉድለታት ኣሎ ወይ እንታይ ለውጢ ከተምፅእ ትኽእል ኣብ ሃይማኖት ተጎዝጊዝካ ወይ እንታይ ፍታሕ ከምፅእ ይኽእል ወይ እንታይ ፀገም የምፅእ ይኽእል ክትዘራረብ ትኽእልካ ብመሰረቱ ግን ብዙሓት ሰባት ኣሉ ኣብዚ ማሕበራዊ ሚድያ ብዛዕቦም ኣይዛረቡሉን እዮም ረዲኹምኒ ኣነ እዚኣ ጥራሕ ዝዕዘብ ኣብዛ ሚድያ ከዓ ደዊሐ ገይረ ብዙሕ ዝኣራርብ ከምስታት ብዝኾነ ድሓን ቀፅሉ ኢዚ ኣሎ እንታይ ከይዱ ዘሎ ፋፊ ኢዚ ሰምዓና ኸዳ የለኹ እንዳ ናይ ሙሴ ኣለኻ ባርሒካ ኦኬ ዳያ ወዲ ክብላይ ግን ዘውረድካ መሲልዎ ተባሂሱ ይኸይድ ዘሎ ሪድዋን ባዕሉ ውሪድ እኮ ኣነ ዘውሪደካ እያ ዝብል ባዕሉ ኮሚደረ ከሊሱ እኮ እዩ ኧረ ኣኾነ ፀናሕኩን ይብለካ ሎሚ ግን እሱን ባዕሉ ይቆፃፀር ኣይን ነይሩ ኮኔክሽን ከማን ኣይነበረን ዝኾነ ፀገም ነይሩ መቸር ሕጂ ንእሽተይ እንታይ ክብል ደልየ መሲልኩም ኩራታት ኣብዚ ፖለቲካ ናይ ኤርትራ ኣሎ እንታይ ኣሎ ፀገምና ኣብ ንጌጋ ሰባት ጌጋ ዝብሉካ መዓስ እዮም ሰባት ጌጋ ዝብሉካ ኣነ ዝፀልዖ ነገር እንተዳ ብካልእ ጉዳይ ተፈላለኻ ኣለካ እዩ መዓስ እዮም ዘምሲቦ ናትካ ጌጋ ኢሎም ኣብ ዝፀልኡካ መዓልቲ እዮም ዘምስቦ እዚ ልሙድ ናይ ኤርትራውያን ፖለቲካ እዩ ኣብ ዝበለካ ደ ምክንያት ዝበሉ የለን ብዙሓት ሰባት ርእቶም ኣብ ዝተዋሃብሉ ግዜ ኣቦ ወደ ገባይ ነይሩ ኣቦ ከምዚ እዩ ካብ ክስታይ ድውለድ
ኤርትራዊ ኮነን ሰበይቱ ከምዚያ ዓዱ ብዚ ከምዚያ ተባሂሉ ማለተይ ኣነስ ኣብ ሚድያ ማሕበር ኣውራጃ ኣይጠቅምን እዩ ዝብል ኣርእስቲ ሒዝና መፂና ነው ሽዑ ክንካታዕ ሽዑ ይጠቅም ኣይጠቅምን ኢልና መን እዩ ነይሩ ዝለዓለ ናይቲ ኣውራጃዊ ጥርናፈ ኢሉ ዝኸይድ ዝነበረ እዚ መን ሽሙ እዚ ድሓሪ ናይ ጋዜያን ዝነበረ መን እዩ ኣብርሃ ገብረ እዩ ኦኬ ተባሂልና ድሓሪ ኣብርሃ ገብረ ኣብ 0 ሰዓት ሶሪ ብዝተፈለየ ብዝኾነ ምክንያት ኣያቱኒ ኢሉ ኦኬ ሞ በቃ ደሓን ከምናቱ ሓሳብ ዘለዎ ኣሎ ገለ ኢልና ኣነ መን ምዃኑ ይፈለጥኩን ሙሉ ብርሃን ኢሉ ብርሃን መስ በዚ ኣይና ተዛራሪብና እጅት ናይ ኤርትራ ፖለቲካ መዓት ኣበሳታት እዩ ዘለዎ ታቐንዲ ዝፀልኣ ግን ክፉእ ዝበልካዮ ነገር ኣቐሚጥካ ይተቐምጦን ኢኻ ብጅባኻ ኣብ ሰዓት ኢኻ ትብሎ ኣብ ሰዓት ኢኻ ትውድኦ ኣብ ሰዓት ዘይወዲእኻዮ ሰባት እንታይ ድብል ኣብ ናይ ቲክቶክ ዝረኣኽቦ ኣብ ሓደ ደቂቕሲ 700 ሚልዮን ፖስት እዩ ዝርጋሕ 700 ሚልዮን ፖስት እዩ ዝርጋሕ ኣብ ሓደ ደቂቕ እንታይ ክብል ደልየ እዚ ተካፊልካዮ ንኤርትራውያን ክንደይ ይበፅሓና መወዳእታ ይብሉ ሕጂ ነገራት ኣብ ሰዓቱ መልሲ ተዋሂቡ ብሰዓት ይውዳእ እዩ ወላ ዝግናሕ ተሊ ይግናሕ ወላ ዝቕተል ተሊ በታ ዓቕምኻ ይቕተል እዩ እዚ ናትና ጠባይ ግን እንታይ ኣሎ ኣብ ዝደለኻዮ ግዜ ከይድካ ንድሕሪ ተመለስካ ፈቂልካ ኣነ ባህርያት እዚ ንምንታይ ዝጥቀሙ እቶም ሰባት ብጣዕሚ እዩ ዘሕዝነኒ ሓደ ዘሎ ካልኣይ ክፍኣት ግብርኻ እንታይ ኣሎ ኣብ እዋን ዕግርግር ዝፍጠሩ ዕርክነት ብጣዕሚ ኻ ይሕርቁንኻ እዚኦም ኣነሲ ሙሴ ኣይመኒ ስማዕ ኣለኹ ደ ናተይ ድዩ ወላ እንታይ ፀገም ኣሎ ስሙሪ ዝነበሮም ሰባት ድሕሪ ሰልጠነ ጅግና ክብሉ ትሰምዑ ወቲ ጉዳይም እኮ ይተዓረቑን እንታይ ዳ ሰልጠነ ኣብ ግንባር ፍልሊ ተፈጢሩ ስለ ዘሎ እቲ ፍልሊ በቃ ክትጥቀመሉ ኣለካ እንታይ ይገብረልካ እዚ ክፋእ እዚ ከሞራልሲ እንታይ ይጠቕመካ እዚ ክፋኣት ግብሪ እዚ ኣነ ይጥቀመሉኒ ምስ ሰልጠነ ፍልሊ ኣለኒ ሰልጠነ ዋላ ምስ ዝተባእሰ ይባእስ ምስ ዝተዓረቐ ይተዓረቕ ምስ ሰልጠነ ዘለኒ ፍልሊ ፅልኢ ስለ ዘሎ ምስ ካልእ እዚ ናይ ሚድያ ወታደራዊ ግጥም ኣይኮናን ነካይድ ዘለና ንግዚኡ ቅድም ፀላይና ንቕተል ገለ ዝበሃል ስልቲ ይኮናን ነካይድ ዘለና ሓደ ሰብ ፍልሊ ኣለካ መሰረታዊ ፍልሊ ንሱ ፅልኢ ምስ ገበረ መፂኻ ዓርኪ ትኸውን ይህ ተበልካ ኖ ሕጂ ሰልጠይ ተንክፎ ሰልጠነ ዳሞ ቀዳማይ ቦምባና እንዲ ሕጂ ገለ ብሉካ ኖ ተመሊስስ ቦምባ ክኸውን እንዲ መዓስከ ናሕሲልካ ኮይኑ መሰረታዊ እናፅራሕካ ኢኻ ትኸይድ ሕጂ ነቲ እዚ ባህርሰኻ ኣብ ግዜ ክፍኣት ግብሪ ዝፍጠሩ ዕርክነትካ ኣነ ብጣዕሚ የብፀሎም ዞም ነገራት እዚኦም ወላ ኣብ ከምዚ ኩነታት ገሊኦም ሰባት ይመፁኻ እዮም ብኸምኡ ብሳልሳይ ፀላኢ ስለምስተ ከምዚ ብሻሎ ኣንበሳን ወኸርአን ዝብል ብሓንሳብ ፀኒሖምሲ በቃ ኣንበሳ ምስ መፆም እንስሳ ይኾኑ ገለ ሰብ እኳ ኢና ንሕና እንስሳ ኣይኮንናን ሰብ መሰረታዊ መትከል ብመትከላዊ ፍልሊ እንዳሕር ኣለካ ምስ ሓደ ሰብ መትከላዊ ፍልሊ ኢልካ ትሕዞ ኣብዚ ኣብ ገዛኻ ኮንካ ፍርናስ ይኹም ኢልካ ትዛረቦ ዘረባስ ሎሚ ፋፊኖ ምስ እዚ ተዋኢቶም ኣሎ እወ ፅቡቅ ኣጋጣሚ እያ እዚ መሳ ብለካ መፅያነ ይሄ ተበልካስ በቃ ፀላይ ፋፊኖ ኮንካ እንዲያ ሽዑ ምሳይ ኣውቶማቲክ ዓርከ ይትኸውና እዚ ስነ ልቦናዊ ሕክምና ዘድልዮ ኣዝዩ ነውራዊ ኩነታት ባህሊ ፖለቲካ ኤርትራ ኮይኑ ኣሎ ካልእቲ ብደቂቕ ዘስተውዕለሉ ሰብ ኣሎ እዚ ብርቱካን ዝዛረቦ እንድሕሪኢኹም እዘን ዝብለን ዝነበረ ዓንተ ወይ ብኸመይ ተኣኻኸብ ከም ዝነበረ ሰነዳዊ ዝኾነ መፅናዕቲ እዩ ዘለዎ ትክክል ንሳ እያ ብርቱካን ዋላ ናይ ፖለቲካ ፍልይ ኣለወኒ ዋላ ናይ ካልእ ፍልይ ኣለወኒ ነገራት ኣመፃፅኡ ግን ካብዛ ንሱ ዝገልፃ ዝተፈልየ ኣይነበረን እዚ ይኽእል ደሊ ኣነ ወዲ ኣለኹ ቀፅሉ
نويس زهرة تايدي زخون زلو مسلكة نجي قال لكم كولا شكرا لكم ديتي كاب شوعة عمد كا خصاي مكبر كان صحات سقم يوم تصندي ننقرات وان عنا طرح خاطري كل جزء نقا خمزلتا ننقرات تخابل كاتريا هاي توزدك انا زي تبصحك انا عبدي تبصحك انا زي كاس الكا مستوى على كدلي نزل زخي زولو خيدي كاس الكا يومان سقم كام طماطي زدلي زول انت يزدل زولو تاي زقبر زولو تاي نمسرح يزغلو بوليتيكا زباليلا اجي بوليتيكا تباليلا دربتات كسراح يدللو تدربتات كا ابريسا خالو تطويلكا زسراح دربتاتي ስለዚህ እነዚህ ነገራት እዚህ እንተዳዘ ያስተውልናሉ በተዋከልናት ፖለቲካ አይም በብናያን ወይ አይተረዳናን ማለት ነው አገብ መባል ጽቡቅ ግን ዋኑ ሰዓቱ ገለ ተቆይኑ ዘባስ አይኮነ አመታት ቆጽሩ ዝመጽን ተቆይኑ ግን እንታይዳ ተማሊ ተዛሪብና ዛዓጸና ጉዳይ ሰኻላ ግዜ መጽዩ ስለምታይ ዝብል ሕቶ ከተልዕል ናይ ግድን ይዝኹም ስለምታይ ዋይ اجي نادي حراي ما سمعيا نويح كيدين تقوينسي انا ساقطامي اجي سمع زلو حادشاتنيا تباهيلون كسغر زخل نغاري اجي توم نغرات انت داخا كم زلون ببغرها بقنعنا بحقنت قال انت خدكم بينها هاتتو تقول بحاسوت ترخت حساب حبرتسب تفيهم بحاسوت ترختي حبرتسب سي بني حاسوت ترخا حساب حبرتسب تفيه حساب كندي زخي ስለዚህ ነዚህን ዝኸሙን አስተውዒልና ኣለኹም ከይዳ ኣለና እንታይ ዝግበር ዘሎ እንታይ ዝድለ ዘሎ መወከስ ዘሎ ነገር ኣድዩ ካበይ ዝመፅእ ዘሎ ዝኩሉ ነገር ምፍታሽ የድልየና እዩ ሶሻል ሚድያ እንተዳ ብግቡእ ዘይተጠቂምካሉ ኣብኡ እውን ነብሲ ቅትለት ትፍፅም ትኽእል ኢኻ ስለዚ ነዚ ነገራት እዚ ምስትውዓል ከድልየና እዩ ንምባል እዩ زغانه انت خن زارب ايطعمنا انا بصراحه سلنوركو مر زخلهم انا مخدن زخل زرباتاسي اي مخدن قلطفنا مغنياتو فلوت نغير فلوت نغير سو ولا حنت قلطفكا داير بالك تغبر لك قلطفكا مدام على باخ تغبر لك سلام احوات مالسي ندحريت كايتبلسو نايزا حج زرباكم سمعين ديبن ابز حج زلاس سلام يلسي سلام رئيتوي كزارب ويلكم يلسا نقعد حال مداخل لونج تايم جو هيد يا انت عين دحر كوينا انت يمثلكم ولا من ابدا ربا ما خاطر لو ما عندك سؤال ما قبل خبلع وعيات سؤال هنف بلدا خوينا مثلك يلسا حقي قال ما خلي ستريس غير كالها ستريس ما قبل يبلعوا اوكي بقى حراكي بلغت اللي بتحسب حبايبه يا انت يمثلكم ولا ابزي احجسي كل جزيتي انتنشن كنت عين ديوت علامه ابزا حج تزاربوا صنحكم سي انت تبلو صنحكم حج مثالي ني اكزامبل نا يوناس زربان حران صيوسي قال انا سي قدمي 6 عام تزاربكوسي نمنتا انه دحري تملس ددل دلو اتي مالسي اوكي ابت ساعتي ابت غزيتي نت غزيو زخيد نت سيتويشن زخيد زربا تزاريبه which is geganero by now كريو خلهو ግን it's wrong نيرو so sorry بس زرباتي نحر زغداخم سباسل አለሁ sorry let's move on ናብጡ ግን እስቲ ካይነኹን ማለት ቶም ተቀየምኩም ዝነበርኩም ካሽዑሲ አይ ትቀየሙ let's go አለና ዛዕበየ ጸላይና ኡነኺድ let's move on ክትብል ትኽእል ኢኻ ግን አምናቱ ሕጂ ንዋይነ ድሕሪት ንምለስ ኢቭን ፍቃደኛ አይኮነን ሶሪ ክብል ኦኬ at the same time ነታ ነፍሱ ከላኸል ከማ ይገብራሉ አብታ ናይ ሰልጠና ክትመጽእ ኮላኻ አንተ አይሉ ንሰልጠነስ በቃ ስጋብ 180 ዲግሪ ፍልል ይዘለዎም ሰባት ሲ ሕጂ ንክስታይ ስለ ዝሓረመሎ ምስኡ ዝኾኑ ለው
መሰረታዊ ናይቲ ማሊ አራአዩ ናይቲ ማሊ ዘረቡ ናይቲ ማሊ መትከሉ ካይለወጥ ሆሎ ኢሉ ማለት እዩ ኦኬ what about you ንስኻ ከለዊጥ ካሊኻ ስቲል ኣብ ኣኤ ዘለኹ ኢቭን ሶሪ ኣይብልኒ እንዳበልካንስ ከመይ ጌርና ኢና እሞ ብሓንሳብ ክንከይድ ሓደ ክልተ እቲ መንሽሙ ኢዚ ዝተዛረባ ከዓ ሓንቲ ነይራ ንሕና ፖለቲካ ይኮንና ንሰርሕ ዘለና ፈርስት ኦፍ ኦል ንሕና ንቃለሲና ደለና ፖለቲካ ድስራሓሉ ደረጃ ኣይበፃሕናን ቢኮዝ ሓደ ፖለቲካ ድስራሕ እንታይ እዩ ብኮንስቲትዩሽን ዝቆመ መንግስቲ እንድሕር ኣሎ ነቲ ዝሃበካ መሰል ናይ ፓርቲታት ፍልሊ ኣቢልካ ፖለቲካ ክትሰርሕ ትኽእል ኢኻ ኣነ ሓይሽ እዚ ከምዚኡ ነቲ ሓደ ተጨልሞ ኣነ ሕሸኩም ከምዚ ክትብል ትኽእል ኢኻ ንሕና ኣብኡ ደረጃ ናይ ሞትን ሂወትን ኣብ ሕማቕ ደረጃ ከመይ ጌርና ቃልስና ክዕወት ይኸውን ዘለዎ ኢንቴንሽን ናምበር ፖለቲካታት ክንሰርሕ ኣይግባኣንን አንፎርቹኔትሊ ግን ሕማቕ ዕድል ኮይኑ ኣብዘይ ሰዓቱ ፖለቲካ እዩ ዝስራሕ ዘሎ ማለት እዩ ሕጂ እንታይ ይኽብል ደለ ኢዚ ኸ እንታይ ይብል ኣሎ ንሕናሲ ሓደ ሰብ ዝፃረፍ እንድሕር ኮይኑ which is ኣነ ብጣዕሚ ደግፈዮ ናይ ኢዚ ማለት እዩ ክፉእ እዩ ክፍእትሲ ክፍእት እያ እንድሕር ንሓደ ሰብ ትማሊ እንታይ ይብሉ ቦታትናሲ ትማሊ ክሰርቀኒ ዝረኣኽዎሲ ክስሕቀኒ ናይ ኣምኖ ኢሉ ክሰርቀካ ዝረኣየካ ትማሊ ክፀርፈካ ዝረኣኻዮሲ ዋላ ሕጂ እንተስሓቀካስ እቲ ትረስት ክመፃ ኣይክእልን እዩ ኣትሊስት ነቲ ክስታይሲ ዝኣልይሲ ሶሪ ናይ ምባሃል ካልቸር ኮነ ኢለይ ካሲ እኳ ይኮንኩን ኣብቲ ሰዓት ግን ቅንዕቲ ኮይና ስለዝተሰማዓትኒ እያ ተዛሪባ ግን ኦኬ ዝጎዳእኹም ሰባት እንድሕር ኣለኹም ሶሪ ምባል ከዓኒ ፅቡቕ እዩ ንቃልሲ እውን ሓጋዚ እዩ እዚ ደረቕረቕ ምባልሲ ፅቡቕ ኣይኮነን ንቅድሚታ የኺደካኒ ስለዚ ሕጂ ምስ ኩሉ ክፉኡ እንድሕር ዘይተኣምነሉ ወይ ክዕረይ ኣለዎ ንህብረተሰብ ኣይርብሕን እዩ ስለዝበልካ ከዓኒ ዋላ ሙሴ እንታይ ይብል ኣሎ ሕጂ ኣይኺደናን እዩ ዋ እንታይ ትገብሮ ኣለኻ ትቐብሮ ኣለኻ ማለት እኮ ነቲ ፈንጂ ድጎድእ ነገር ገለመለ ኣብ ሰዓቱ ሓኪምካዮ ኣሕዊኻዮ ክንድትኸይድ ነው ሕጂ ኣይረብሓንን ትብል ኣለኻ ዳስዋይ ይሓሴና ዘሎ ዋላ እዚ ብርጌድና ሓመዱ ብቁጥዐ ሆይሉ ምስተላዓለ ክነግረካ እቶም ሰባት እቲ ሽዑ ሰዓት ብትምህርቲ ይኹን ብዕድመ ይኹን ብገለ ይኹን በሲሎም ኣለዉ ዝተባሃለ እዚ መንእሰይ መፂሎ ሶ ከመይ ጌርና ንቕሓት ቅንዕና ሓቂ ገለ ነውርሶ ዋጋ ከፊልካ ኢቭን ይቁጣዓካ ኸውን ዕስለ ኮይኑ ተሓደ ሰዲዶ ኣታክ ክገብረካ ይኽእል እዩ ከፊልካ ሓራ ከተውፆ ንፅባሕ ንጎ ክንዲ ዝጥቀመልካ ኤቭሪበዲ እንታይ ክገብር ፈቲኑ ሽዑ ወፍሪ ሰላም ትበሃል ክትጥቀመሉ ሓንቲ ሚድያ መፅያ ክትጥቀመሉ ሓንቲ ሚድያ መፅያ ነቲ ዝነበረ እንታይ ደልዩ ዘይፈልጥ ስኢሉ ዝበኪ ጥራሕ ከም ቆልዓ ዝበኪ ዝነበረ ሓይሊ ኩሉ ኦን ክገብሮ በቃ ከምድላይ ክዝውሮ ይፍትን ነይሩ which is ሕማቕ ዳስዋይ ከዓ ሪዛልቱ ከዓ ንሪኦ ኣለና ሓደ በቃ ነቲ ንዕኡ ዝመሰሎ ቆንጭሉ ኸይዱ ይኸይድ ኣሎ ስለዚ ኣብ ሰዓቱ ክፉእ ስለዝኾነ ናይ ክፉእ ወላ ሓንቲ ነገር ስለዘየለ ክንቀስን ክሃዊን ደን ይቕረም ዝተባሃልካ ከዓኒ ኣብኡ ስታክ ክትከውን ተቐይምካ ኣብኡ ስታክ ክትከውን የብልካን ሌትስ ሙቭ ኦን ክትብለ እዚ ግን ካይድገም ይቕረ ዘመድ ኣይለመድካ ይበሃል ካይድገም ንቐፃለካ ኢልካ ክትሓልፎ ትኽእል ኣለካ ሕጂ እቲ ዘሕዝነካ ኤርትራውያን ትማሊ ኣብ ኣርባዓታት እዚ ኣይትእመንዎ ነዚ ንሕና እንዳተባሃልና እንዳተናፃፀግና ሕጂ እዚ ዋላ ግንባር የዶ ዋላ ገለ እየ ዝብል ከማነይ ነቲ ኤርትራዊ ሚድያ ንመን ድዩ ከድሕነ ክቃለሰልካ እየ ዝብል ነቲ ኤርትራዊ ሚድያ ፈንፊኑ ግን ኣብ ናይ በዓል ኢትዮጵያ ንኢትዮጵያ ከድሕንዲ ንኢትዮጵያ ዲ ቃልሱ ንኢትዮጵያ ድዮም ዞም ቆልዑት እዚኦም ዝሞቱ ዘለዉ ንኢትዮጵያ ድዮም ዋጋ ዝኸፈሉ ነይሮም እቶም ብርጌድ እንዳሓመዱ ናይ ኢትዮጵያ ሚድያ ኸይድካ ግን ኣብኡ ትዛረብ ነቲ ናትካ ህዝቢ እንድሕር ነቲ ትቃለሰሉ ህዝቢ ኢኻ ኣብቲ ናቱ ሚድያ መፂኻ ኣነ ሓሳበይ እዚን እዚን እዩ በዝን ሓሳብ እዚ ከይድናኻ ክንዕወት ኢና ስለዚ ደግፉኒ ንዑናይ ክትብል እምበሪ ባዕልኻ ትፈልጥ ወረግ ሕልፍ ሓሊፎም ናይ ሎሚ ኣነ ብጣዕሚ ሼም ደይብሎም እንታይ ይገብሩልካ ይድውሉልካ ደው ኢሎም የኣይ ሪከርድ ክገብሩኻ ማለት እንድዩ ወላ ከማነ እቲ ኣክሰንቶም እቲ ገለመሊኦም ኣይዓረዩት ኣነ ፍቅሪ ደልየኩ ኣለኹ ገለመለ ይብሉኻ ኣይስወር ትጋድዮም ከምኡ እዮም ዝብልካ ደሎ
نعباك دفو سبكونو نحناسي بتزلكم بتزخونسي تخبابيركا تبيلكا إخامبري نتي تمالي مساخا مقال استخاز نبرا سب كم أوندا بقى ولا نقاسي يوحاوي مقال استيلكا تليفون بسال عالكايو كم زي عينت سدي زرباس قال دفرة استحوصو حدا جنيا يسياس انتي غيرنا كلتا غازيت انياتات بامبولا ابقدمو اخفا بيلو حتو نعوم هيبو اتا انا سئيله بقى عجوجو زبلكم لكم سمعكم كالق مسقلنيا حتو خايت حتوني كخيده يبلنا الله كاب ازوصه خاني هكلفكم ايام زغبرو نيرو بسيم شت كازياتهم كم اي غبرو الله ميديا زمرچ وي خدو غلمله سو نزيኦም ستوب كنغبرو مالنا خنقالسو مالنا كفو يخل لجسي داز ماتر نعي يخون نعخا يخون نتحدى يخون كاب كفو ولا حنتي تركبني سلازي انا حجبت تمالي ساعات خمس مسيرني دحر استغاغخو كاب افي سغيغالو كستاك هلوني لو كونفيدنس هلوني راخب الكلالني كمتان عخا نتمالي ايتملسو تبل دلخا خالون نتمالي خاي تملسن ግን እዚ አዝገበር ካያት ማለት እዚ አخيድ ኻ ግን አይትኺደና ያ ሕጁን ጠጣው بالله ድሕራ ቢልካ ያ በዚ አخيድካ በዚ አخيድካ ግን ክንዕረይና ኸውን አለው ማለት እዩ ቴንክ ዩ ስለዛሃብኩም እንዕድል ዩ ዌልካም ኤልሱ ጽቡቅ ሐሳብ ጽቡቅ ትንታነ አርማጌኔን ደኸገርካ ዘለኻ ናይ ማንቸስተር ዩናይትድ ማልያ ጌርካ ዘለኻ ሌጎ ጌርካ ዘለኻ ተዛረብ ድኻ ፋፊኖ ቴንክ ዩ ሞ ሰላም መጀመሪያ ንኹላትኩም ኣብ ዘለኹም ይዋ እቲ እታ መጀመሪያ ክዲብ ዝገበረንኳ ኣጋጣም ዝድሒሩ ዝመፀ በዓል ሙሌ ኣድማስ ገለ ዝነበረ በዓል እዚ ገለመታት ገለ እንዲሁ ዳይቨርት ጌሮ ፋፊኖ أنا حفشاوبت زنبر كونتات زي هلو كونتات نايز قالسي كزاربي رئيتو ويحسب نيرني دحريو جن زخده قالسي ويتي بحال كم زراخي نايب دحري تماريسو قدمتات مسكونه قال او ناي نبرنان كم ريت فتحي تراي حفشاو مبر عبالات نايتي بروح مسا يكون بحفشا زنبر كونتات قال سلا زي نبرناس هي زخونه خنبلا يدلنان فقط خوينو من البعض كنت كفوت راي حفشاو تزي كوينو جن ولا قال معلتي كنملس ابز غزا كوا بسرعه زكاتاتل ففحه اوكي ريد ديفلز دحن قال معلتي بصبوق حسب كات قال دحن نابزو على جن دحن لما انت دحن كاخلنا خوني اسكنا عاود حقوس اسك ايش حره لازم اصوا بلالاس كذا كذا السينو خمي الله قال سم خمي الله السلام ذات رياض الله تشاقي عميت الله انا دحن يناس كعد مالك عد من لي بابتي ايرسات حنت محالتي هو فقالني انت هون انه زخانه خفوتي جن كم زد ريكم زلكم كلكم نايسياس كوبي غيركم نحنا ميديا ان نحنا غزانا تتححزنا ببيننا نزارب اين السما ما عندنا حدا بينه غزا خفيتو حدا بينه غزا خفيتو بكا يربحنا دي مونس ما يرسو حقي يربحنا دي نسو دا يربحنا دا داس واي كومينا نزرب زلناكم سلازي يربحنا كمي ديركا تحد بينو غزا ندحر تزارب علىها كونكا زيت السماع ندحر كونكا غيزي تايم هبكا تحد ندحر دي سمعوا ناب حدا مردعتا وي ناب حدا حساب كتاتو يتخيلني ها جبني أذكر إنسان عاقق عاتك عن تناقم قبضة زبل كاتم تناقم يغرب زعما يغرب قلت تزارب كنو الله خدو إلسا حبت إلسا الله خدو الله يا ناس أوكي أجي بتفكر لعاقة تصاريفة كانة إلسا مارك كمزي عاتيلة الشغي بتبيو مرارة سوات بديل كايا خلونو خلو تازلاتني عماراتي يغرب مبال ترايا أنا أعطي شمك تغيساش ما بغت عيسى صريفك سواء خبرة خيتن كيفية أوكي أجي أنا بزعبة حدا بوليتيكا بزعبة حدا محبرسب
بزعبة حدا امنتي زارب اندحر لكن نسخي يوناس امنتي صريف كان لي خامو يقرب اللي اندحر الكني انتي خونا له حدا امنتنا يبي نخت قبريل الله كلاي نعيكا مس حدا جزي محبرسب ازي عامل زغنا محبرسب يتقاچو እንደለ ከተየغረ ጀናቤ ወስደን መስልኪ نعاخ يغري مبال زي مبال دي كونه يغري قدم كم زبدل كم ماني قدم كم زبدل كا تزي امين كا يغري اندحريل كا نفس قدلت فتسين كمالتي سلون بعلايل ولا تساي يغري حتوتو مستوى علون تعميلهم وا لكن الكا يوتنا كنا نقرقنا عتت بوليتيكا وحتى بوليتيكا وحتى حساب زي تملسه نمرينا يغري نبلو ونسيشن يكايد ابزع عدي حق منغستي قوام يصدق إلنا اندحر دا إلنا قوام كساب زي صدق يغري نبلو لسبيل لنيلهم كساب موت كيدم زم سوازيهم أم منغوم استوصل سوات يغري لهم انت ما حيرم دتيلنا يتمحرو انت يخبل لك لي حج ابزي مسخ تستوعلوا له اي تستوعلوا له يفلتني هذا سبب محمد سلازقون شيمو محمد كم زي التزارب مسلم كا هايب لك شو يغرب البلد المحضر بس اللي لك ما يقدر كتبله تتبع هي الله انتي نعود له هذا تتبع كم سوى دول سبعات تبديلنا ينازل سبعة سريع ما تزغون ترى تخلي خمسة لكن مخالف بوليتيكا وعلامة كعرض كاز ديلي سيبي سريع هو أبو طيب لما تاي ديلي وسريع هو تيلا نحاد علامة خفت سوى اللي سريع هو فجيتهم سبعة وقت لنا خمسة خماثيكم يبلغونه إن نيت علامة خفت سمي اللي زقورو يغري النفرينكا أبتم السعودياتيكا سو كم محبر سو كم زبدلكا أمين كان لك مالتي أنا كده كده كي أميليا خبزاتو حادث تنقى قالوا نقر نقول كسب محبراوي هو محبراوي خبر مسيح يصرفوني بدخل أكاتامي حجي اتزغف يا بوليتيكا قبال زي قبو محبراوي خبرنا قالت أبهي لكم أنت خلنا نتم سواتكم يبلنا يوم عدنا صريفهم عدنا يصرفنا اللون أبونا صريفهم أبونا يصرفنا اللون نحنياتو وسيكونا نرقيبنا فجي تايخب لك دليل الأمان ايتي زرب أنتي محانو كتفلت لك بجمريا انت لا حدثب نايت محبرسب اوالي يعني مونت محبرسب كازريف كاي يقرب لك كاد نخرالو اي تعرفكم ميت غزين نت محبرسب سلا زي بدلكو يقرا يبلني انا تامسي الغرب بعلو انت محبرسب كم زبس دلكو ككلابسن دليس نعو حقسي لا يقرا نعو يقرا زبلو بولك تصريفيه سوري تقول كم زعان توي تقاطعت عين توتعنا استبعالنا يوم سول برهان أبزخون أوان سوري تتبعها إلا خنبع الغلينا نياتنا يقول كنا قدايز هذا سبب عدي صريف قال لي قليلو مس عدو خبا أسكام انتي كم زيتهم كل سر عند حرالي قن يغريت بلونيها زي خالهم معالت نسيرا أكو بقاتامي ذات بلي هذا اللغس نسيرا عينا بركن بري نمنتاي مسيا زياتلكي ابز خمزي يوناسب ز خمزه اتلو ها ابو مرزن سددلو وراي امرز تسرح لي تسرحن كسرح تخينا نزات بلي هذا اللغ يغرى انت لا يسرح بزي قبر كايو يغرى تبل اذن اي شعبيه ميلاي كله محوره وخبرتاتنا بشعبيه خفات بغفاتنا شعبيه توريرنا ينزلنا قدمنا حدث زي بلو تتقنهم هو يقربل تبلو يقربل المحركات بلو هذا أما تليخون أما فرديخون أما محاربوتا يلخان ناي حبرة سبكا وكلنا وني يلخان تزغف إيه محبرة سب ناي عدو ناي هاي ما نتوكل كوين زمسا سبيبس نو البوليتيكا سبكون كاي زمسا كاب سووس أي بوليتيكا يلا سبكون كاتمس سبكون كاخا بوليتيكا وحطوتا تملس حسبنا يا ورجعون كاتمس حسبنا إمنتكم كاتمس حسبنا يقلقوا من كاتمس كل شيء قرزا قاتا منه مصيب أوراجاو ترنا فنيرو هيمانتاو ترنا فنيرو معات عليتاو ترنا فنيرو نزي كل زي فحبت زمسلنا نسي قدفوا هيتكمنيو خلي بالكلنا نو
ዋላ ኤሪሳት ክፈርስ ኮለስ ኤሪሳት ንምፍራሲ ሰርሑ ከሉ ወትጋገ የለውም ሓንቲ ዘላትና በኤዲቶሪያል ቦርድ ተመራሕ እኮ ኤሪሳት ጥራይ ታይኹም ትብሉ ዘለኹም ናይ ሻዕብያ ወላ ናይ ሻዕብያ ትኹን صبحنا تكتقبروا انتوا حدا قال بإديتوريال بورد زبرح ميديا انكم نساء نيرا كل بنكلنا نو قال زفلتن زي نفلتن زرما مسير من انت ياخذ لك كده ليه انت انا شعبيه ارسات ناي شعبيه يو يقربلتي تباهلكي نو كتب لي العاقي كم زخم نخدلنا وخبروا وزد ليس نقر سلازلي بالكم سلازخن كيك وانا سلازم ياخذ لك ليه يغري ابزي وتو بوليتيكا قتلتي وقتلي خناقرك 5 دبليو 5 ساكن دبلو هاي مسلكي وقتلي دل يوم يمزم سو ابز 5 قت يزلك سب تعرف كسب بديل كا قتر زي بالكامبر بوليتيكا ومنتكا يغراي بحالن وي جيجا يتباين خلاص عمرها كل يوم جيجا انت كوين سعر ترى يزلك يا ودي الله عنه يا يونس اتا سايكوا سوري انا كمان اتا قلب قال انت يحكيلكا انا يسمع كمان دنتي ايزي يخزارب سميعيو ግን بزي ابزي ህብረተሰብና ዝተለመደ ነገር ግን ሓደ ነገር ኣሎ ሕጂ ከም ዝብሎ ዘለኻ እንድሕር ኣነ ንስኻን ተባኢስና ፀሪፍካኒ ኣነ ኸይደ ክኸሰካ ሓደ ኸይዱ ክኸስስ ወይ ንስኻ ወይ ኣነ ክንካሰስ ናይ ውልቅናይ ወይ ከዓ ምሕረት ክገብር ኣባና ኣብ ክስታይናይ እንድሕር ንሓደ ህብረተሰብ ወይ ብሃይማኖት ወይ ብኤትኒክ ብዝኾነ ግሩፕ ናይ ሓደ ህብረተሰብ ግን እዚኦም ከምዚኦም ኢልካ ለብል ምግባር ስቴሪዮታይፕ ምግባር ማለት ብሕጊ ሕትተካይ ሕጂ ኣነ ዝተለመደ እዚኦም ካቶሊክ ከምዚኦም እዚኦም ከምዚኦም ናይ ድፍረት ቃላት ብጣዕሚ ዘሰክፈካ ከምኡ ኣይበሃልን እዩ ይበሃል ተለሚዱሎ ብዛ ኣባና ማለት እዩ ስለዚ እዚ ከቢድ ማለት ሰብቲ ዘለናዮ ቀዳማይ ዓለም እንድሕር ንሓደ እዚኦም ክስተኮ ከምዚኦም እንድሕር ኢሉ ገበን እዩ ሕጂ ከማን ይጠሓሳሎ ኣብዚ ኣሜሪካ ባዕሉት ፕሬዚደንት ሶማሌ ከምዚኦም ክስቶ ከምዚኦም እንዳበለ ይዛረብ ኣሎ ስቲል ይኽሰስ የብል ኣሎ ግን ወላ ኣብ ስራሕ ይኹን ኣብ ገለ ይኹን እንድሕር ከምኡ ዓይነት ዘረባት ኣሎ ባየስድ ክትከውን ኢኻ ባየስድ ካይትኸውን ኣብ ሓደ ናይ ፓብሊክ ሰርቪስ ትህብ እንድሕር ኮንካ ከምኡ ዓይነት ኣተሓሳስባ እዚኣቶም ከምዚኦም ኢልካ እንድሕር ስቴሪዮታይፕ ትገብር ኣለኻ ቅንዕና ዘለዎ ሰርቪስ ክትህብ ኣይትኽእልን ኢኻ ማለት እዩ already ባየስድ ዝኾነ ሽም ኣጠሚቕካዮም ኣለኻ ማለት እዩ ስለዚ ፅቡቕ ኣይመፅእን እዩ ሕጂ ከም ፈቲና ፀሊእና ከዓ በዓል ዮናስ ኣብ ብዙሓት መንእሰያት ትፀሉ ገለገለ ስለ ዝነበርኩም ከምዚ ዓይነት ስቴሪዮታይፕ ዘረባ እንድሕር ተጠቂምኩም ማለት ማሕበራዊ ፍትሒ ከነምፅእ ንኩሉ ሰብ ንብል እንድሕር ኣለና ገለ ሰብ ግን እዚ ሓደጋ እዩ ኢሉ ይርኤካ ኣሎ ማለት እዩ ንምንታይ ኦልሬዲ ንዓይሲ ለብል ገይሩ እንሎ ስቴሪዮታይፕ ገይሩ ከምዚ ይውንሎ ዝብለካስ ኣካል ኣሎ ማለት ስለዚ ንቃልስናስ ሃሳይ ዝኸውን ንማለት እዩ ማለት እየ ስለዚ ኣነ ሕጂ ክትብል ኣለካ ይቕረ ገለ መለይላይ ካተዓካኒ ቢኮዝ ኣይሰምዓኽ ዋንታ ዘረባ ክሰምዓ ኣለኒ ሽዑኡ ተብል ኣይኮነትን እዚኣ ገለ ክብል ማለት እዩ በታ ሕጂ ትዛረብዋ ዝነበርኩም ክብል ክኸይድ ፈቲነ ማለት እዩ እታ ሓንቲ ቀንዲ ከማል ንዓኻ ክወቕሰካ ዝደለኹላ ምክንያት እንድሕር ንስኻ በቲ ትማል ዘረባኻ ዘይትኽሰስ ኮንካ እቲ ካልእ ሰብ እውን በቲ ትማል ዘረብኡስ ኣይውቀስን እዩ ሕጂ ከዓ ንፖለቲካና ሕጂ ኣይጥዕመናን እዩ ኣነሲ ወላድ ጠቕላላ ክርዳእኒ ይክእልኒ ናትኩም ጠቕላላ መጨጨሲ ፖለቲካ ክሰርሕ ሓሳብ ሞ ጋውና እንታይ ዲሞቲካ ጋውና ወይ ገዲፈልካ ከይድ ክንግረካ ወይ ኣዛርበ ኣይትኽለፈኒ መጨጨ ፖለቲካ ክሰርሕ ኢትዮጵያ ወሪድ ዘሎ እዚ ከዓኒ ተቐባልነት ንሕር ኣለዎ ኮይኑ ኣብ ኢትዮጵያ በቃ ሓንቲ ዲሞክራሲያዊት ሃገር ጌርኩም ኣቐሚጥኩም ኣለኹም ኣብዚ በቃ መፂ ሰብሲ በቃ ከም ድሌቱ መፂ ሰብዚ ከሳስየ እዩ ኣጥፋይ እንዳበለ ድላዩ ክዛረብ ብከምኡኹም ኣቐሚጥኩም ዘለኹም ነቲ መንእሰይ ማለት እዩ ከምኡ ዝበሃል ነገር የለን ልዕሊ እቶም ስደተኛታት ኣብ ኢትዮጵያ ዘለዉ መፀጨ እቲ ቀንዲ ተቐባልነት ዘለዎ እንድሕር ፖለቲካ ዝሰርሕ ኣሎ ኮይኑ ምስ ሓንቲ ሃገር ንሱ ተቐባልነት ዘለዎ
كما جيركم ما حدا جيركم قصيركم زلخو دلا يخبر خن زحركم كوين دار حجي ما تجسيروا ما يكون كنتم زلخو تا جنبارسي ناي قدنا اسيراتهم زلا نزي اخاخ توصوا يدلخو اتم سبات تاسروا انا ماتيوم كستون يمسيرومنا إلهم كزاربوا ايكلني كدقدقوا من اخا واي نساء نسخاتي عن حنت هاجر إثيوبياسي بقى حنت ديمقراطياوي هاجر جيركا بقى تبطغا بقى طبقها حزكات تمصالو حايل خمسه لك جيركا تقمط الله كم زبال نغرين بزخونه مخنيات ودسي كحتكا نتم بجنبار ابالات جنبار كوينم بدفهم بعد كيلوس غلا يكون شي ابالات كوينم زسرو بجنبار الله حجنا عن كمان يسرو مالو تم حدا يسرو مالو مال طبيو مال دي من يمتم ابالات كوينم تاسرو بزحات الله نفلطم تاي مسماتو ما بتنكرك من يمه بزحات سبات زسرو لو بتناي جنبار وغن كمان من شايف لك ابال جنبار زنبرو زلو ابالات غند حري بزي قدس ابتو وش تفحل كفتر كله طوالي تدقدق لا نزلك الله ابال جنبار الكا خصاي تكبر ابال جنبار حتى زلو يلا ود السي ترحموا بزيا اودانا نحنا ملقا زلنا سي امهم زبل زلخات قوينو سي بدا حد وغن زوسر زلو من سيات كاسي من يسرو مالو بين حد وغن اتم ابالات جنبار زلو زوسر من يسرو مالتي ساتوقاتنا عام تي ابتز دلي وغزي حتى كله وي مسلم مع ابي كله ولا ابال يكونوا ياسرو ولا نوم قدم زي حج زنبرمبر ولا قدم 6 شهور 4 شهور 5 شهور زوسر نورس من يسرو منيرو انا بلا كان خو دغيرس نصر كويتناتي خستاي نزل جنبار كتكوت نحركمكا نصر نت كل والله قاونا نصري يا سليتي حد فلكل انا فوردي بابا قد ما يهتم من هذا تحيو انت اعطيتني انا كزارب يعني هذا تحيف اوكي ايتلي نوري ابال جنبار كوينوسي نزل جنبار زن يخيد يلن صبق يلن زبلوا سبعه الو دغيرس أبدون قال سكو حطو زحاتت على يود بقى ذا اب اثيوبيا تخيزلا خم ان حريله حاتيتو زخونه نجر انقفات تخونه خطوكاي نساعد خيزلا ندي انا تقبلها نورمالي اي تقبلها انا لك هذا اذناتي نساعد نايقدنا يكون تقبلها تحسوا هذا اللي خاطبلني صقم يقولني انا ايكون ناي لك هذا هو تعال سي قبله ايه ود غيرس نغرك جن تعال زنزارو خا تقبله تقالك كم تناتك تقبله انا مالتي ما غبال زي كنا حج ود السي حج نزارب نازلنا حج سي ولا ابلكنا نغر تاثر سبت لي بلك الله حج نعمنس جنبار استزلو جنبار استزلو لنا انت دمجمنايو اموداتو سي انت يخون تفرس انت يخون كم يخون ما سي بهم هراي دمدمنا انا كنت كاره جنبار اچراتهم نبل حج سي جنبار كان احنا اسرنا انت لو مغلصو تيم سي كم يخون يجي نزي جبيخ بخمي خسعره بخمي خلص اوكي عمد جيركو مغلص خبز يوصو نو بغدا وطي نيرو دحنا سمع كنت الكد حنت لذي كاتو مغلص ناي متى مغلص وطي اب دايركت شانل على كافتي يوتيوب على كده سمع انت لهم احنا اسرنا من يدو هو سمع عاد حنكدك كله لك حج انت مسيكا ودقيرس تتقم انت مسيكا انا نسبح حماق مالسي بدلاي كزارب خدي ولا حنتي تطو زبلن سبيل جن تخالق سبك انا عيد الله يخزاربن كله انا يقبله او يزلت او يتسقم ردي قالو اندحر بزعبا جنبار يزارب له خوينه تمالي خمسي نبر اندعلم كمزي خوينه من ولا مسانا نيرم هقدف كوينه من مسانا نيرم كتبلوخ ما توعلو صقم ايكون مخنياتو ابتناتكم حساب اندحر زي سب زي رعيمو لكعتا ناي هقدف توم دقفت هقدف ناتومكم حيسكم مطمق مالتي تمالي كن بحنصابنا نيرنا اذا كل خيدسي بحنصابنا خيد نيرنا اي فلتنا يوم النساتهم سي كمزي ام نيرم هقدف كابرتو عسو زخونه زو سازي اتوما قميتو معنا حجي اذا قال سي يعنقفنا له اندابلو خزاربو منو معلتيهم زغيرو انا مسكر اتما كيدنيكو نقدف نسخه ولا نسخه حدا خبو اوكي انا زبل كوسب الله ولا بكم زبل كوت نسخه بكم دمر نسخاسي نتحسب دقيفكات تزاربو لها اوكي طبعا لكن مسخه بحسب يعني يرها ودغير نعم نزيك النسخه نزي جنبار زصلمو سبات ريغا ودغير تعرك ريغا اندغوركم نقول نزي جنبار بقى تزارو وقتين خوين اجينا عخا كويس لك هذا الخض خير ودل سعر نعقا فتن با
أول مرد أيكونن مرد أيكونن تردي الناس ويك كاتا إلك أبعان قول كايكون أوكي بالحراي أحد فوق ما تعبتي سلام تزارب أنا تزارب نو أنا سيب لك أخو نود خيرات سيب سلسلة فلتو نود خيرات حدا خاب أم نسخة خاب له نسخة علامو مالك علامو أنا ولا حد تتوقف بلا كلمة ولا حد سجى ما يكون هذا ود سي سمعنا بس لزير يا سمعك له قال هو حجي تاع الا مسك هذه حجي نسخهم نسخاتكم قال مله ولا حد فتح زي ما تزرباي كذا عمت ملو سلچوناي بليز اجي افتي حق ما تخونت النزار نحنا نبلك انا بلك لكم حدث تبديل ويتوت يعزبل انتليو بعلو خو غبر يخلي نتج ما سب حد حق يخذ لها this is not Eritrea ابي Eritrea يكون ندلو حدث سبسي اب حق خيدو فتح زرقبولو فرد زرقبولو عدي نهرنا بحق خيدك بحيل تقم ترلي خا انا صايب افريقيا ترجعن سبعي كم زي غير انا حدا سبعي بديلن انداولكو ويا يبلي يونا سبزي عند حدا زبدلن لي وي بحق يخدو وي ببترياتو توديا قلت مرجع يدلوها وي بحق تخيل وي ببترتاتو انا سبعي كم زي غير انداول سبعي بسبعي يبكني يا حجي نحنا خازي سلچينا غدفو بقى نت محبرسب مبتتان انت زي كوين مبعس انت زي كوينو ولا حد تقوم يبلون كستو خمزي غيرو كستو بخمزي لكا كستو بخمزي سرح ولا حد عمت مولو تبالعنا له انت يفرينا ناتين باندي يوني بازاربو يوني خزارب دي وصلنا هذا حق نحن تي سلام بليز نحمو سيستم ينخن هو ينادح ابزخا انت هي مخزاربي باباين انت هي تو اب چنقت كا خاطو ما أزالنا إنه شخا كمان فريقك. لا أتفلتني خاف كيف بالكوان أنا زي إنك أتكهيج إنك أكيد. لا أنا يدخل حيز كمان أنا يدخله. إيش هالرأي كيف ولا؟ نجم مريع أتحذري الأمر إذا ما إثيوبيا ربشكمنا. شقولكمنا إرتوان من مثلكم أبعد سابا ربشكمنا. نادكم شقل أبيكم قدم عند اللي إثيوبيا لكم كدلنا وصلنا قريبكم كيدو. احنا ذاك الشقل علينا 250 مليونين شقل علينا تتبع اسكم مثلكم نعنا بشقل تأسونا لكم دعنا مثل لسه عندها تسامحكم إيرتوان بزحتكم عدل لكم كنت الحرام ليس هلو كساعتوا تقوليكم قل فرحتكم لما تاكم عاد سابات تمليسكم فهذا السبب ببيعكم نعنا شعني إجاب إيران تشقلنا لكم حسابوا له أبو يا أخي لك إثيوبيا وأنت شبيرنا تربيشنا بإرتراع. هاوبي دعرنا حنا كنقينا. هاوبي. عندنا سندي خاب قدم كان. يا تربيشنا بإرتراع أنا تربيشنا. بابا قرماي. نحطس كنا نحاوبينا حاوبينا سندعرفنا مال عندنا. أنكو. وسبيني دغيد بينو. دعروي مالك يا جماعة سم عنده بجاهم بنا أستو أزاروا أهم دحر بينوس أستو أنت بيك تزاروا مساحات تتبقى أزار باسينا أزار باسكي اوكي امانغو سي قاسلكم ترلالو خبلي لي باندا دارغا اتقع بيلو سيحدي رواي حدا حتو جنسي متعبيتسي ابت تحتو زلخا طبوت حتى حياتي كان يرود خيروس كم زبل بي اندحر تسمعوا لكم كونكم مالسي نسخه جبتي بل كان نسوم يوم تبل زلها مسيلو زرأي كاي خات الزارب شلو كم تبانداز بلا اندحر حدا سبدل سبالو اتليست سي تاثيرهم يفتح انت لو تزامادي زخنسي نحجي انت شو سالومي سو خاصي خوليم جبتهم مامتيهم كساسيهم حيزهم بقى زم سبات زيهم كم زغيرومنا إلهم سبي جبتي خزارة بقولهم كم سبات نو بيوت بزعلات زلوا سباتين أنزارب زلنا تتسا قبرة تخكلي قال يكون نزس معقل كم وخ قدم كلوسي ولا قد محجس نيري كندي سنة أبوان مش يسروا نيرهم كابزم سنة أبوان إرترا يعني نازلوا إرترا عدا يزبلوا مالتي هجي بقول كنت بزح نقاراتي زوروا نيرهم مشلو هجي ساتم كرامو من اسرو مالتي وي كرم عم زنبرو ግንባር ወላ ኢትዮጵያ ካይ ወረደ ዝእሰር ዝነበረ ኤርትራዊ አይነበረ እንዴ ተቃላሲ ኣብ ኢትዮጵያ እጂ ብስተፈላለየ አጋጣሚ
ዝመት ሽግራት ክህሉ ይኽእል እዩ ኣብ ኢትዮጵያ ዘይምችእነት ክህሉ ይኽእል እዩ ሶ ንሶም እዮም ክትብል እንተኮንካ ግን ንስኻ ዋላስ ክህልወካ ኣለዎ ጭብጢ ንሶም እዮም ዘብለካስ እንታይ እዩ ትብል ፀኒሕካ በዓልካ ኣብኡ ኮይኖምሲ ክብሉ ይክእሉን እዮም ትብል ፀኒሕካ ኣብኡ ኮይኖምስ ንሶም እዮም ከምዚ ገይሮምና ክብሉ ኣይክእሉን እዮም መሊሶም ክድገሙ እዮም መን ድምፅዎም ዳሞ ንሶም እንድሕሪ ሲሮሞም ዳ ከመይ ኢሎም ወፂኦም ዳሞ ማለት እዩ ይኸውን ዘሎ ሕጂ ሎጂክ የዛርብ ዘለካ ናብቲ ሓደ ፀግዒ ይኮንኩን ኩሎም እዮም ንዓና ዘገድሱና ባባዮኒ ነዛ ኢትዮጵያ ረቢሾማ ደኸልከ ረቢሾምና ሓቅኻ ዮናስ ሲሮም ደሎ ኢትዮጵያ ንኽዘም እንዳበለ ዓላትኩም የኒ ግደፍ ወደ ሓንቲ ጥማዕ ኢትዮጵያዊ የኒየ مثلا ربشونا نعين عخر ربشونا ودفنا في إثيوبيا أنا أقول الزارب نيش تي حسا ولا ود خيروس ولا خالد الزارب دلوسي أنا دقرمنس كله زي أب أوروبا خينو تطابق يبقى نحنا سرنا نحنا جبرنا أب إثيوبيا زي لس تي جنبر جبرن إذا حدا جبرن إتهم تأثيرهم زلوا وصيهم كسب زي تزاربوا شجر زخفت حكلني مغنياتو أب حدا بوليسيكاوي من قصاص بوليسيكاو صقع زخونه من قصاص انحراليو نزغبرو نجر بتاوي نايت هاجر كعقبولون كتحازلون يدلي انا نخيروس كلتا ثلاثه غزي رخيبيا بوجو الى خزاره بايدلين مغنيات على ودي زارب يرداني نعي يرداني حجي سلامتاي دي تزارب سلامتاي وصي دي زارب لا اي زاربني ግን ሽግርኩም ደሎ ተረዲ ኣለኹ ስለዚ ሽግርና ክንፈትሕ ይህን ምሂን ኢና ዳ ክንበሃል ዘለና ነቲ ዓገብ ዝበሃል ዓገብ ክንብል ነቲ ቁኑዕካ ቁኑዕ ክንብል ክንክእል ኣለና ድሓር ኣገባብ ኣሎ ከምዚ በቀዳማይ በዓል ባንዳ ኾኑ ዋላ ካልኦት ዝሓትሉ ዝነበሩ እቲ ባይቶ ምስቲ ፈጻሚ ድዩ ዋላ ምስቲ ታሽሙ ድዩ ተራኺቡ ካብ ኤሮጳ ሃማን ወኪላት ሰዲዱ ኣጻሪው ብቑዕ መልሲ ነዚ ሕብረት ነዚ ተቃዋሚ ኩሉ ደላይ ፍትሒ መልሲ ክበሎ ሕጋዊ ዝኾነ መልሲ ሕብእ ደይብሉ ማለት እዩ እንተ ደየለ ግን ኩሉ ኻነን ረብሓኻ ኣነ ንረብሓይ ክዛረበ ወዲ ኺሮስ ረብሑ ክዛረቢ ሓደ ረብሑ ክዛረቢ እዚ ኣይወፃናን እዩ ወላ ሕጂ ኣነ ሰምዕ ነይረ ብዝኽልተ ሰለስተ መዓልትስ ኣብቲ ግንባር አንድነት ተኣውጅኹም ዘሎ ሰምዕ ነይረ አንድነት ምስ ኢትዮጵያ ምሕባርሽ ይዋፃና እዩ ኣነ ይዋፃነኒ ክቃወመ እየ ሕጂ እንድሕር ተቃዊመ ስግደፍ ዲኹም ንዓይ ክትብሉኒ ሕጂ ኣብዚ ቁርብተይ ምክብባር ከድልዩ እቲ ፖለቲካል ሶሉሽን ናይዚ ሃገር እዚኣ ከዓ ኣዝዩ ከቢድ እዩ ኣዝዩ ከቢድ እዩ ዋላ ብናትና ደረጃ ክፍታሕ ይኽእል ኢለ ኣነ ኣብ ሰዓት እዚ ብፍላይ ኣብዚ ሕጂ ምዚ ሕጂ ዘሎ ኣሰላልፋ ፖለቲካዊ ወተሃደራዊ ጂኦፖለቲክ ናይ ኩሉ ናይ ዝሙሉእ ዝኸይድ ዘሎ ናይ ዓለም ኩነታት ተሪኢኻዮ ንዓና ኣዝዩ ከብደና እዩ ምክንያቱ ኣብ 80 ገለንሲ እስራኤል ኢትዮጵያ ባሕሪ ክትወሃቦ ከም ዘለዋስ ኢትዮጵያ እስራኤል ትደሊ ነይራ ሕጂ ምስ እስራኤል ዝኸይድ ዘሎ ዝምድና እስራኤልን ኢትዮጵያን እንታይ ይመስል ኣብ ግብፂ እንታይ ተባሂሉ ብዝሓለፈ ሰሙን ሕጂ ኣብዚ ንሕና ክንቋየቕሶም ስርሖም ዝሰርሑ ኣለዉ ዋላስ ጂኦፖለቲክ ናይቲ ከባቢና ኣይንከታተሎን ኢና ዘለና ክስተ ከምዚ ኢሉ ንክስተ እሲርዎ ንሕና ኣጀንዳ ሂቦምና ቁስልና ከማን ከንሕዊ ይከኣልናን እዚ ኩሉ መንእሰይ ኣብ ኤሮጳ ገና ቤት ፍርዲ ድመላለስ ዘሎ ዕድኡ ተኸፍለ ቁስሉ ይሓወየ ገና በታ ኣብ ብኢማጂኔሽን ተታሒዛ ደላ ግንባር ወይ ወተሃደራዊት ሰፈር ተባሂላ ኣዲስ ኣበባ ኮፍ ኢላ ደላ ግንባር ብዛዕባ ጥራሕ ንዛረብ ክንደይ ሽግር ኣሎ ብዚ ዝመንእሰይ ኣብ ኤሮጳ ዘሎ ክንደይ ፀገም ኣሎ ብዛዕባኡ ደይ ንዛረብ ሽግሩ ዘይንፈትሕ ዕድኦም ደይ ንኸፍለሎም ዞም ቆልዑ ስርሖም ክሰርሑ ናብሮኦም ገብሩ ፅባሕ ንጎ ከዓ እንድሕር እቲ ናይ ብሓቂ ውትድርና ተመስሪቱን የድልን ይኸይድን ኮይኑ ከዓ ኣባላት እዮም ክንከትት ኢና ኢሎም ዝኸልኦም ሰብ የለን ኣነ ሓደ ሰብ ክኸይደ ክዋጋእ ተኢልኒ ኣይከሎኒ ጠጠው ከብሎ ይክእልኒ ሕጂ ቁስልና ቅድም ንሕዊ ኣብዚ ዘሎ ቁስሊ ንሕዊ ኣብዚ ክንጨቃጨቅ ዓመት ከምዛ ባንዳ ንበላ ዓመት ጌርና መፍትሒ ገበርና ኣሎ ወዲ ኣለኹ ጋውና ዮናስ ጋውና ከዓነ አንድነት ብዙሕ ኣይትስምዕዎ ሕራይ ዶ صنع يا جرماي سلام ماريو ماشين هاتوا لكم الى متغيري انت تقول لهم هنا صنع با يا جرماي جيجا ما تعلي كله صنع ابزي انا جنبار بالك يا جرماي صنع مونا دمت لاني لي احساجركم انت ترحبوا
طبعا حقتنا حمو نعم انت جيزي انا يا جرماي كنبلا انا يا جرماي جيجا ملقت حلقاسي انا نابنت على الجمبار يعني بس نابنت الجمبار سادنت تاوجو قليل كامو زي حج جيجا ملقت ابز ماس ميدا فافليت مغبار نغدفو تقالست انتقينا مالتي زي لو زي هنا سب كل قسب كزارب قلي اب هنا جروب كوين كزارب ودخير عندنا اب اكس لك ناي دنمارك ابو قسبات ما حد يدي مع اكس تخزرب دلها تقالست ان صح حجنا امنت يا جرماي حدا سب ابارات كان ابارات جمبار ندب اب اكس اب كوفي لهم كان زارو نيرو انا كو هو سدل ابارات انت زارب ما بحدا ليس صراحه مو يا جرماي احنا ما راح تلونا تردي قالو ما راح تنايت جمبار ابيتا زلو ابيت مغر لو نحنا ورقه صحف انت مصينا كم ابالات جمبار بزغونه ነገራት كنزارم نخلينا والقسب رئيتو ስለዘቀመጠ ወይ ሓደ ታራ ተቃላ ሳይሰብት ስለተዛረበ ግንባር ከምዛ አውጆ ሚልካ ምዝራብ ግን ዝጌጋይ መሰረት ጌጋይ ተቀበል ያለው ወላ هم والقسب ወሰዳ ወድ ኺሮስ መሰሎም ይሁዱ አነ ይቋማ ምኔ ኩሉ ሆሊም ከደደ ይተባለ ግን እንታይ ከምጽ እخر ሳዕቤኑስ እንታይ ዝብልሲ ክንዛራረቡ ለና እዚያም በኸማ ዘይዳር ማይ ግርማይ ንምንታይ ንስኻሲ ቲና ወሰዳ ደሓነይ ወሰዳ አጂ እንታይ መስይልካ ግርማይ አነ خبرካ እንደ ፈትወካ አቦይ እንደካ ግን ዝኾነ ነገር ክንድርብ ከለና ቃላት ጌጋይ አማስ ሜዳ ዝኾነ ሰብ ርእይቱ ከቀምጥ ይኽእሊ ነቱ ርእይቱ ዘሃርሞ ግን ከመይ ጌርና ነሃርሞ አነ ወንኮ አነ ባዕሊ ዘይቅበሎ ኾን ክሊ አባል ግንባር ኮይነ ተረዲካሎ ግን ንሶም ስለዝበሉ ግንባር ትካል ሙሉ ኹም ተዛሪብሎ እንተልካኒ አነ አባሌ ዝኾነ ጽሑፍ አይመጻን አነ ዝብል አዋጅ ተመጺ እንታይ ዓይነት መልሲ ይህብ ንዓይ ምልከት ውልቀ ሰባብ ማእኸልና ኮይኑ ግን ክዛረብ ይኽእሊ ሓሳቢ ክዛረብ ይኽእሊ ይኸውን ዲኸውና ባይታ ኻኒ كلنا نفلط إينا مالتي تردي قال له يا جرماي حجي جنباري الكان تيل كان ناقد نتم أبلات أو جبنا نجبر زلنا نحن ولا خطر من هذا الخان نحن منسي أبلات مخناسي زيرو تجبرنا الله خمالتي نحن أبلات كوينا خم راح تنازمت أنا صحفينا نأمن ما كون بقول نعو يا نعو أنا دحين أنا إذا دبل كي قبلاني ناس أو هم يزقوس كوس دولو جن أبال كله زعبا عند الناس زقوس كوس اللي حركوينه بتحجن حجاو الناس النايتي جنبر بقوا يمأزز يلن مالتي ስለዚህ ተቃውሞ ቆሞ ደብል ተኸልካ ያ ግርማይ ግን ግንባር ከምዛ አው ሰደ ብለካ ደሓን በዚ አው ሰዳ ከይንካ ሳሕምንት ኣነስ አሪንጋ ለኻ ተንኪያ ደሓን በኸማ አው ሰዳ ግን ተቃውሞ እንታይ ክብለካ ደሊ መሲልኳ ግንባር ነዚ ሙሉእ ተቃላሳይ ወይ ብርጌና ሓመዱ ዝውክል እንተኮይኑ እንድሕርና አንድነት ኢሎም ኣባላት ናይ ግንባር አንድነት ኢሎም ዝጉስጉሱ ኣብ ዝኾነ ኣብ ኤክስ ይኹን ኣብ ቲክቶክ ይኹን ዝጉስጉሱ እንድሕር ኣለዉ ኮይኖም ተጠው ተብሎም ምክንያቱ ሕግ ለነ ትብለን ኣለኻ መሪሕነት ኣለኒ መሪሕነት ዘይ ሃበና አጀንዳ አነ አይዛረብን እንድሕር ትብለን ኣለኻ ኣነ ስሒበ ኣለኹ ኣነ ተኣሪመላ ኣለኹ ነቶም ሰባት ግን ተጠው ኣብሎ ምክንያቱ ፖለቲካ ጌጋ ገብርሉ አውል ከሰባት ደላይ ካዛረብ መሰልካይ ታንክ ዩ ያን የለ ኦኬ ታንክ ዩ አና ردت يا ترى انقوا ترى سلام كله معلكم ودهرس كنا افلطنا عين عن نفسك فلطه ترى ودهرس كنا افلطنا عين عن نفسك فلطه ترى ابال دي سب ولا ناچن فردين يا غورغل مرحنت اكلالوي ساعته نعاسي تي تودخ ما زبل اب اكس ترى ابال دي كم ولا سامرار اكلالوي ابچن فروخنا هاغورو من يكسب دراي سويس وتناي سويستي بروجرام حزنا عندنا تنكون لا دنمارك لا دنمارك سويس تابيت نسنا حتى له سكن يبلي وانا من تاع هذا مسخانه ويك قبلت انك جنبار مولو مغلط حساب زي كومانت مبر حساب زي وردسي بني حدث كبهالاي قال زبلكا انا قبلاي نجر جن جواب تاع كيف لتكو ريتو خبز زي قمتك اكل امرار عند حر كوينو جن ግርማይ ደይኮነ ሰዓት ጋጋልኻ ድሕር ተራሰብ ኮይኑ ወላ መሰልዩ በቃ ክትወልት ኸለ ሓንቲ ምስቶ ዓልከድለካ ግን ፖለቲካ እዚ ንኣብነት ዝውልቀ ሰብ እዚ ሞኖፕላይ ዝገብር ንሕር ኣሎ ኣብ ከማሃዝ መሰሉን ኣብቲ ሓደ ንስኻይ ትቀበሎ ሓደ ቅበሎ ኣብ ሓደ መድረኽ ኣብ ድምፂ ምርጫ ንድሕር ወሪዱ ዝሓሳብ እዚ ክስራሓሉ ተፀኒሑ ክዝረበሉ ክላማመ ተፀኒሑ ሓንቲ ኢድ ሒዝካ እንታይ ክትገብር ትኽእል ኣብ ግምት ተእትዎ ማለት እዩ እቲ ኖርማል ጌርካስ ክትሪኦ ይብልካ ከም መሰል ግን ንግንባር ሙሉእ ኣይውክልን እዩ كم تعلم كمثل خلي يختبل كنعتي أنا أساسي جمبار وكلنا هبون ما أكل مرة حنت خوينا كن أنا عبا توتال ديساجريت جبر ناي جمبار مسلي يزول هذا أكل مرة راح نايتي شارتر زقمته وكيل بك نايتهم زقمته رأيتها علامات كلهم نايتهم تي بجباز ده بجناز دقسي ناتهم كتجبر زمر أكل لزخونة أمرة راح أكل زخونة كم ذا عينت كزارب كله سمعتن دليتن ولا أبتشوفها في شارتر هاي هلا سمعتن دليتن نايت تكالي ليه زعمل الدزيا
ንዓኹም ናፈልጦ ተራ ኣባል ተኮይኑ ወኒዕኹም ዲኹም ነይርኩም ነው ወይ ውልቃዊ ሕሪ ድሓኒ ኣካል ኣመራርሓ ተኮይኑ ግን ምጥንቃቕ ከድልየክኒ ድሕራይ መዓልቱን ኣነ ድሕሪ ኣካል ኣመራርሓ ምዃኑ ፈይቶ ግንባር ኢለ ዝዛረብ ከም ዘለታ ግንባር ዝመር ሓሳብ ዝመርሕ ከተግብር ዝፅዕደሉ እዚኣባ ክዓጨ ኣብቲ ዓንተበ ወላ ሓንቲ ሓፍትና ተቐዘብለታ ፓንዳ ዘምፃኸያ እንታይ እቲ ክኸሱ ይኽእሉ እኒኦም ጋይስ ተስተውዕልዎ ዘለኩም ከመይ ጌርካ ብፀጥታ እንድሕር ተኸሲስካ ንመን ኢኻ ትከሶ ነቲ ሃገራዊ ድሕነት ክትከሶ ብትዓዶም ወመን ኢኻ ከመይ ጌርካ ነቲ ሃገራዊ ድሕነት ከሲስካስ ንዑ ክተድምዓሉ ኢልካ ትሓስብ ፖለቲካዊ ትሕሶ ኣይከኣልን እዚ እንታይ እዩ እቲ ዝበልኩሞ ንሶም ከም ዘእስሮ ጭብጢ ዝበሃል ሚእቲ ካብ ሚእቲ ጭብጢ ሃገራዊ ድሕነት ንድሕር ምርመራ ኣትዮማ ካብቲ ዘቕርበልካ መስቀላዊ ሕቶታት እንታይ ሓቱኻ ኣለዉ እንታይ ደልዩ ኣለዉ ክትግንዘብ ትኽእል ኢኻ ኣገለገሊ በጨቅ ዝብሉ እሞ ንሕና ሕቶታትና ወዲና ኢና ተጠርጢርካሉ ዝነበርካ ነፃ ኢኻ ብገለ ኢኻ ተጠቂምካ ገለ ክብልኻ ክእሉ እዮም እዚ ኸማን ንውላቕ ወይ መብዛሕትኡ ብሃገራዊ ድሕነት ኣይ በቃ ታተድልዮም ሓቲቶም ታተድልዮም ገይሮም ነፃ ኢኻ ወይዚ ኣይልናካ ኣለና ኢሎም ክጉሕፉኻ ድዮም ዋላ ክቐትሉኻ ድዮም ዋላ ከሰንኩልኻ ውሳነ ናቶም እዩ ስለዚ ካብኡ ወፂኻስ ንሃገራዊ ድሕነት ከሲስካ ከተድምዓሉ ትኽእል ኢኻ ኣነ እዚኣ እንድዕ መሰረቱ ግን ናይቲ ርእይቶ የቐሚጠ በታ ናቲ እያ ትኸይድ ስለዚ ኣብዚ ሓደ ዕሸል ተዛረቦ ዘረባ ይደግምን እያ ብመሰረቱ ገደፍ እንዶ ዋ ገደፍ እንዳብልና ኮምስ ናብኡ ትምለሱ ገደፍ አንዶሳ ኣነ ሓላፍነት ወስደላ ኣለኹ دفع ويدا رجعونا دفتر تايل حتيتن سمي حايم سمي اللي قاعد تايل باندا زي اخ نقرك تمل سامبر اي تعرف صراحه مزارب يكون نعم باندي عارفين حجين تاني انت انا عايز مكرني انا عايزي مزارب تاي ايكون انت مغرك اي يكون كن انت مغرك زغدا منقص وين كذا صنع حنسب عفايت ملس اللي مجمر زاربن شو تزار ويلي قلتينا خنزارينا انت تقبر مثلك انا عايز كون عايز اقول نقرنني ها نحن انت هاي كون ادي قلم لك انت ودي ما انا مسخ يكون زربايت نحن ما حسب مجمر ነገር ምሳናሲ መዛርብትና ይኮን ካን አንፃር ዓላማና ያኻ ምሳኻ ድሕሪ ሕጂ ኣይን ዛረብኒና ኢሎም ሓፂኦም እዮም 4 ነጥቢ ሕጂ ስመይ ዘልዕል የብሉ ድሕሪ ምሳይ ክዛረብ ዘይደሊ ሰብ ስመይ ከልዕል የብሉ ዳን ስመይ ከልዕል ተኮይኑ ከዓ ስሙ ልዒላ ኣነ ከዓ ዝንጥሎ ታደላ ሳንዳላ ወይ ተኸባቢካ ትኸይድ انت كان قاعدين عايز يصرفن ولا حنت حجي طلع حنس ازاربنا ندسو الك عمص مصاي تبل حجي نسخ عند حر ابزخ تفرد كونكا انا عوتي لي تزارب رجعان كساب سمو زي صوعخو تايلكا باندا ده زبلكا كمزي بقى ننوسو منتاي قميتوا زلا نغير يغرمني مالتي حجي سمي زل علسي يولن سمي كالعلسي عقمن بقعتن ون يولن ويجي انا نسالني زار زلنا درجانا ولا ببيني مالسي حدا بابا قالوس سب كوين مساك زار انا سرعت باغبر خذ تعرف لي ديو كان انا سرعت غير نعين درجها بابا قالو بلني لا اخرنا نصل دست بلني نعي سنتاي تاي يقولني تعرف كان فاند ግን كل سب كمان نعي بالله كتعرف تا حنت زبلك دحريا زلا يعني زي فتوا ودي قلمله تبل سافرت انا كل جزء مثال تاني مسلك انتهي الكا يوسي نسخة في تحته جانب على تحته اللي رجعان حجي انتهي الكايلو نعيك حتى النسي ما بتوني يقول المخنيات خساب عوت الى زي تزاربكو اي ملكوتني زبولكو يبال رجعان زبولكو يبال يزب لك هذا المخنيات مخنيات اي ملكوتني مزاربتها يكون سلازي انتهي الكا باندا الو سميكو العلوغن بقى نص عملسه فاندا اقول لا سمع اقول اليوم انت بروح اللي كامر بروح ده لا تلقى فاندا مريل تلقى فاندا اجي اتقاقل لها فاندا يملك انت بروح اللي كان يجي بروح كم كونكا سمع هو تقريني هذا هذا يجوز ولا فاندا اللي نداول باسكيد وطيخه في ريكورد خاص معي سيدر ما طبعا قاعد اتحركم ومو زي كنا نقر تم خلنا نتفتن هذا انا مغنيات عبين ان لا تدفعهم هم صعوبة